السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اولاد، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده طبعا يا جماعة دي أول حصة لينا، ودي الكورس التأسيسي الأول لينا. لازم تتأسس كويس جدا جدا في منهج الجغرافيا السياسية قبل ما نبتدي. مستر، طب هل الكورس التأسيسي ده مهم؟ طبعا يا جماعة هو مهم جدا، لأن أنا هقول لك حاجات طول السنة هتشتغل بيها من دلوقتي. يعني ايه؟ يعني احنا النهارده مثلا محتوى الحصة التأسيسية يبقى عبارة عن ايه؟ أول حاجة هعرفك على القارات كلها، هعرفك على البحار كلها، المحيطات كلها. طب هل ده مفيد في الجغرافيا السياسية؟ طبعا يا جماعة. ما في الجغرافيا السياسية بندرس دول، بندرس بحار، وبندرس محيطات، بندرس مضايق، بندرس خلجان. وتاني حاجة هعلمك عليها، ودي يعتبر من الحاجات المهمة اللي لازم يجي عليها سؤال في امتحان آخر السنة. وافتكر اهو ان احنا ده اولنا. من دلوقتي بقول لك ان امتحان آخر السنة لازم يجي سؤال في الاتجاهات، اللي هو اتجاه الشمال واتجاه الجنوب، اتجاه الشرق، اتجاه الغرب. مستر وهي دي بتلخبط جدا، بس انت مش حاسس ان هي بتلخبط. انت هتشوف دلوقتي ان هي بتلخبط، فلازم تتاسس فيها. يعني محتوى الكورس التاسيسي هيبقى عباره عن الاتجاهات، هربطه لك بالقارات والبحار والمحيطات. وبعد كده هنتكلم عن حاجه اسمها المصطلحات الجغرافيه، لان انت السنه دي هتاخد مصطلحات جديده خالص، يمكن اول مره تسمع عنها. كمان هنتكلم النهارده عن الانهار. النهر ايه البدايه بتاعت النهر، النهايه بتاعت النهر، النهر بيمشي ازاي، امتى مثلا النهر ده يكون فيه عوامل بتاعت فيضان كتيره. هنتكلم عن كل ده في الكورس التاسيسي، وده المحتوى. الاتجاهات، الاحداثيات بتاعت الخريطه اللي هي خطوط الطول ودوائر العرض. هنتكلم كمان على الانهار والمصطلحات بتاعت الجغرافيا. تعالى بقى نبدا الحصه بتاعتنا، تعالوا بقى نبدا الكورس التاسيسي بتاعنا. هفهمك ان احنا اول حاجه خالص هنتعلمها الاتجاهات. طب تعال نبدا بقى ونسمي الله ونشوف اول حاجه هنشرحها. النهارده اول حاجه هنشرحها هي الاتجاهات. طيب مصر، ما هي الاتجاهات دي حاجه سهله جدا. ماشي، انا عارف ان هي سهله، بس لازم تعرف الاتجاه بالنسبه لايه وبالنسبه لمين. طب انا مش فاهم. طيب تعالى الاول نشرح الاتجاهات عامه. دي الاتجاهات بتاعتنا. طيب تعال نبص كده على الاتجاهات اللي هم عندنا. اولا لو اتجهت فوق ده اسمه اتجاه الشمال، يبقى فوق شمال. عادي يا مستر، دي منطقيه وعارفينها، بالراحه بس. الاتجاه اللي تحت اسمه الجنوب، يبقى فوق شمال تحت جنوب. سهله. اي حاجه فوقيك ما تقولش بقى ايه مصر دي كده روسيا موجوده فوق الصين، يعني شمال او فوق الصين في روسيا. لا، قول لي شمال الصين في روسيا. يبقى احنا هنتكلم بالمصطلحات دي بعد كده. يبقى احنا عندنا كده فوق اسمه شمال، طيب تحت اسمه جنوب. طيب الحاجه اللي جايه دي لازم تبص كويس عليها. لازم تكون باصص على الخريطه زي ما انا باصص كده، ايدك اليمين وانت باصص على الخريطه ده اسمه شرق. ايدك اليمين وانت باصص على الخريطه اسمه شرق. ايدك الشمال وانت باصص على الخريطه اسمه غرب. ودي اسمها الاتجاهات الاصليه. يبقى انا عرفت حاجه كده يا مستر خلاص. اللي فوق شمال، اللي تحت جنوب، ايدي اليمين وانا باصص على الخريطه شرق، ايدي الشمال وانا باصص على الخريطه غرب. في بقى اتجاهات فرعيه، يعني مثلا ما بين الشمال وما بين الشرق اسمه شمال شرقي. ما بين الشمال والشرق شمال شرقي، منطقيه، هو شمال وشرق يبقى شمال شرقي. طيب ما بين الشمال والغرب اسمه شمال غربي. طيب ما بين الشرق والجنوب ما ينفعش تقول شرق جنوبي، لا احنا بنبتدي بكلمه شمال او بكلمه جنوب، فاسمها جنوب شرقي. طيب ما بين الجنوب والغرب اسمها جنوب ايه؟ غربي. مستر طب ما هي سهله اهي، اللي فوق شمال، اللي تحت جنوب، ايدي اليمين على الخريطه شرق، ايدي الشمال على الخريطه غرب. والاتجاهات الفرعيه خلاص، يعني انا ما بين الشمال وما بين الشرق اسمها شمال شرقي، ما بين الشمال والغرب اسمها شمال غربي. تمام جدا. بس انت مشكلتك ان انت مش عارف هو عايز الاتجاه بالنسبه لمين. طب ما تيجي ناخد مثال عبيط كده شويه نفهم بيه. طيب بص المثال ده. دلوقتي احنا معانا ثلاث صور، ثلاثه. صوره ولد اللي هو ده، وصوره بحر، صوره جبل. انا لما اجي اسالك الاتجاهات لازم تعرف انا بسالك الاتجاه بالنسبه لايه. يعني ايه؟ مش فاهم. يعني مثلا الولد قاعد فين؟ في واحد يقول لك ايه الواد قاعد في النص. طيب ماشي. طب يمين ولا شمال البحر؟ يبقى انت لازم تعرف الاتجاه بالنسبه لايه. يعني انا مثلا قلت لك الولد قاعد فين، الطبيعي تسال بالنسبه لايه، يعني هو بالنسبه للبحر ولا بالنسبه للجبل. يعني الواد ده بالنسبه للبحر
هو في غرب البحر. يبقى بالنسبه للبحر هو في غرب البحر، في غرب البحر. يبقى انا بسال هو اتجاهه من ايه؟ من البحر ولا من الجبل؟ يعني انت لو عايز مثلا تعرف الواد ده موقعه فين بالنسبه للبحر، يبقى هو في غرب البحر. غرب البحر في الولد، او في شرق الجبل، شرق الجبل في الولد. يبقى لازم تعرف النقطه دي. يعني الولد قاعد في ايه بالنسبه للجبل؟ شرق الجبل. طب قاعد فين بالنسبه للبحر؟ لازم تقرا اخر كلمه بالنسبه لمين، عشان دي هتفيدك جدا واحنا بنحل كمان شويه. طب يا مستر ماشي، انا فهمت كده حاجه. عيد تاني. الاتجاهات الاصليه 4: فوق شمال، تحت جنوب، ايدي اليمين على الخريطه شرق، ايدي الشمال على الخريطه غرب. ولازم تعرف هو انا عايز الحاجه دي موقعها بالنسبه لمين. يعني انا مثلا عايز الولد بالنسبه للبحر، موجود في غرب البحر. طب بالنسبه للجبل في شرق الجبل. يبقى بالنسبه لمين دي هتفرق معايا قوي. يبقى اسال نفسك سؤال، هو عايز الموقع بتاع الحاجه بالنسبه لايه. طيب تعالى كده نشوف الاول البحار والمحيطات والقارات، نشوف كل حاجه. بس خلي بالك ان الحته دي من الحاجات اللي هي انا شايف ان هي مهمه جدا، فلازم تبص عليها. طب يا مستر يعني انت عايز تورينا ايه؟ عايز اوريك القارات، البحار، المحيطات. عايز اعرف الدوله فين بالنسبه للبحر. طب الدوله بالنسبه للدوله الثانيه فين؟ الحاجات دي هتفرق معاك جدا وانت بتحل. طيب تعال نشوف اول حاجه مثلا القارات. كم قاره موجودين؟ 7. حلو. في قارات اسمها قارات عالم قديم، ودي اقدم قارات اسمها قديمه، حاجات قديمه جدا. وفي قارات عالم جديد عشان هم لسه مكتشفينهم من حوالي 500 600 سنه. طيب قارات العالم القديم هم 3: اسيا، وبالمناسبه هي اكبر قاره من حيث المساحه، هوريها لك على الخريطه كمان شويه. يبقى اسيا دي قارات عالم قديم، دي قديمه مش جديده. طيب قاره افريقيا، دي تاني قاره معانا قارات عالم قديمه. وقاره اوروبا. يبقى انا عندي كام قاره من قارات العالم القديم؟ 3: اسيا، افريقيا، اوروبا. المصطلحات اللي انا هقولها لك دي هنستخدمها كتير جدا في الجغرافيا، فلازم تسمعها كويس. يعني مثلا قاره افريقيا اسمها قاره اللاجئين. مستر ليه مسمينها قاره اللاجئين؟ عشان بيخرج منها هجرات كتير جدا عشان عندها حروب وصراعات كتيره، فمسمينها قاره اللاجئين. يعني انا بعد كده لو قلت لك قاره اللاجئين، يبقى انت تحط في دماغك ان قاره اللاجئين هي قاره افريقيا، صح كده؟ يبقى اللاجئين افريقيا. طيب اوروبا اسمها القاره العجوز. مسمينها القاره العجوز ليه؟ لان هناك نسبه كبار السن عاليه جدا عشان فيه اهتمام بالرعايه الصحيه. فكده انا عرفت حاجه. كم قارات عالم قديم؟ 3 اللي هم مين؟ اسيا، افريقيا، اوروبا. طيب معلش، هي افريقيا ليها اسم تاني اسمها ايه؟ اسمها قاره اللاجئين. طب اوروبا ليها اسم تاني اسمها قاره ليه؟ اسمها القاره العجوز. دي قارات عالم قديمه. طيب في قارات عالم جديده، مسمينها قارات العالم الجديد، اللي هي قاره امريكا الشماليه، وقاره امريكا الجنوبيه، وقاره استراليا اسمها القاره الاوكيانوسيه، اسمها كده. خلي بالك من الاسامي التانيه دي عشان انا بحب احطها في الامتحانات دايما طول السنه، تيجي اخر السنه كمان. احنا عندنا استراليا اسمها القاره الاوكيانوسيه، اوكيانوسيه، اوكيانوسيه. وفي القاره القطبيه الجنوبيه المتجمده. دول السبعه اللي عندنا. طيب انا كده عرفتك القارات، تعال اعرفك كمان المحيطات، ونشوفهم بقى على الخريطه ونجيب الاتجاهات. يعني انا كده علمتك الاتجاهات وجبت لك القارات، تعال نشوف المحيطات ونشوف موقعهم عامل ازاي. المحيطات اللي عندنا 5. اكبر محيط من حيث المساحه هو المحيط الهادي. هتلاقي دايما انا في الامتحانات بجيبش كلمه محيط هادي، تلاقي مكتوب المحيط الباسيفيك. فلما اجي اقول لك الباسيفيك اللي هو الهادي يعني، فانت شغل مخك على كده، الباسيفيك اللي هو الهادي. تمام. طيب بعد كده عندنا المحيط الاطلنطي اللي هو المحيط الاطلسي. بعد كده عندنا المحيط الهندي، محيط قطبي شمالي، محيط قطبي جنوبي. دي المحيطات. تعالى بقى الخريطه هي المهمه بالنسبه لنا. طيب نبص على الخريطه كده، كبرها سنه صغيره ننزل بيها اهي. بص يا باشا، لو انا بصيت على الخريطه اللي عندنا فين القارات؟ مكتوب على كل قاره اسمها. يعني مثلا في عندنا هنا قاره امريكا الشماليه. تمام. طب انا ممكن اقول لحضرتك حاجه، الخريطه دي اسمها خريطه ايه؟ الخريطه دي اسمها خريطه العالم. تقدر تقول لي
قاره امريكا الشماليه موجوده في خريطه العالم في الجزء الشمالي ولا الجزء الجنوبي؟ بس الهطل ده، ما انت بتقول امريكا الشماليه يبقى في نص الكره الشمالي. جدع جدع. بس افرض مش مكتوب، يعني امريكا الشماليه اكيد يا مستر في نص الكره الشمالي فوق بقى، ما هي فوق اهي، يبقى هي كده موجوده في نص الكره الشمالي. تمام. طب هي شمال ناحيه الشرق ولا ناحيه الغرب؟ مستر قال لي لو بصيت على الخريطه كده، ايدي اليمين كده شرق، ايدي الشمال كده غرب. مستر دي ناحيه الغرب. جدع. يبقى كده امريكا الشماليه موجوده في شمال غرب العالم، موقعها بالنسبه للعالم. شفت بقى؟ عشان كده في البدايه قلت لك لازم تعرف الموقع بالنسبه لمين. يعني انت عايز موقع بالنسبه لمين؟ انا عايزه بالنسبه لخريطه العالم دي كلها. هي فين بالنسبه للخريطه دي كلها؟ هي فوق الناحيه دي بالنسبه للخريطه دي كلها، بالنسبه لخريطه العالم. طب مستر، طب هي بالنسبه لافريقيا فين؟ في غرب افريقيا. فهمت حاجه؟ يبقى انا لازم اعرف الحته دي. تعالى بقى، احنا قلنا كده ان امريكا الشماليه هي موجوده في شمال غرب العالم، يبقى انت لازم تعرف هي الحاجه موقعها فين بالنسبه لايه. تمام؟ فانا بقول لك ايه، هي امريكا الشماليه فين؟ بالنسبه لمين؟ بالنسبه لخريطه العالم، بالنسبه لدي كلها. طب بالنسبه لافريقيا، افريقيا ايه؟ طب هي امريكا الشماليه بالنسبه لافريقيا فين؟ في غرب افريقيا، يبقى في غرب افريقيا. فهمت حاجه؟ طيب تعالى ننزل تحت شويه. امريكا الجنوبيه، يلا لوحدك كده، امريكا الجنوبيه هي فوق ولا تحت؟ مستر اسمها الجنوبيه، يبقى تحت. شاطر جدع. يعني هي تحت يبقى هي في الجنوب، اهو جنوب. طيب هي ناحيه الشرق ولا ناحيه الغرب؟ انا بص كده للخريطه يا مستر، كده شرق كده غرب. لا يا مستر، هي في الغرب، يبقى هي في جنوب غرب العالم، موقعها موجوده في جنوب غرب العالم. يبقى لازم تعرف هي موقعها بالنسبه لايه. طبعا مستر ماشي، دي امريكا الشماليه ودي امريكا الجنوبيه. في بقى شويه ملاحظات لازم تركز فيها. طبعا المحيط اللي هنا، نمسح بس كل ده تاني اهو. هوريك بقى الايه المحيطات، واوريك القارات كلها، بس ايه هنربطها بالاتجاهات. عندنا قاره امريكا الشماليه موجوده في شمال غرب العالم، خلاص عرفنا. وامريكا الجنوبيه في جنوب غرب العالم، خلاص برضو عرفنا. لو رحنا عند استراليا، هي موجودة في جنوب شرق العالم، دي استراليا اللي هي اسمها القارة الأوكيانوسية عشان ما تنساش. لو طلعت فوق شوية، هي أكبر قارة من حيث المساحة اللي هي آسيا، معظمها موجود في شمال شرق العالم. مستر معظمها؟ عشان كده احنا كمان شوية هفهمك ايه خطوط الطول ودوائر العرض عشان تعرف هي كلها فوق ولا كلها تحت. انا اعرف منين؟ هفهمك دلوقتي. دي قارة آسيا وجنبها قارة أوروبا، وخلي بالك إن آسيا وأوروبا مفتوحين على بعض، اللي بيفصلهم بس سلسلة جبلية هنا اسمها سلسلة جبال الأورال، اسمها كده. يعني آسيا وأوروبا لازقين في بعض، في ما بينهم اتصال أرضي، يعني عادي إن أنا مثلا أمشي من هنا كده برجليا أروح هنا عادي. اللي فاصل ما بينهم جبال اسمها جبال أورال، وبحر هنا كده مقفول عليه اسمه بحر قزوين. يبقى كده هما الاثنين فاتحين على بعض، بس دول بيفصلوا ما بينهم. تمام. وهنا قاره اوروبا اللي هي القاره العجوز، وهنا قاره افريقيا اللي هي قاره اللاجئين. مصر المحيطات بقى، هنا في محيط اسمه المحيط الاطلنطي، اللي هو ما بين امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه وافريقيا واوروبا، يعني ده ما بينهم هما الاثنين. طب حلو. في عندنا في اخر الخريطه هنا محيط هادي، وفي اخر الخريطه من هنا محيط هادي. مصر هو في اتنين محيط هادي؟ لا، هو واحد بس اسمها كرة أرضية. فالحتة دي هي لامسة الحتة دي بس من ورا كده عشان هي كورة. يبقى المحيط الهادي هو موجود هنا وموجود هنا. المحيط الهندي موجود تحت دولة الهند اللي هي شبه المثلث دي الهند، تحتيه على طول المحيط الهندي. طيب فين بقى مستر المشاكل اهي اللي هتواجهك ايه؟ لما اجي اقول لك ايه هي امريكا الشمالية فين بالنسبة للمحيط الأطلنطي، اهو امريكا الشمالية فين بالنسبة للمحيط الأطلنطي؟ أنت هترد عليا يا إما شرق يا إما غرب. يلا قول لي بقى، المحيط الأطلنطي أهو، أنا أعمل إيه؟ هو أنت عايز أمريكا الشمالية فين بالنسبة للمحيط؟ أو أمريكا الشمالية فين بالنسبة للمحيط؟ يبقى أنا عند المحيط أعمل الاتجاهات، عند المحيط نفسه. يعني أجي عند المحيط أقول ده شمال المحيط، ده جنوب المحيط، كده شرق المحيط، كده غرب المحيط. يبقى امريكا الشماليه موجوده فين؟ غرب المحيط الاطلنطي.
يعني انا عند المحيط الاطلنطي اهو، امريكا الشماليه في غرب المحيط الاطلنطي، غرب المحيط الاطلنطي. طب افريقيا شرق المحيط الاطلنطي. طب يا مستر ماشي، ليه سنه 2022 جه سؤال زي الزفت؟ قال لهم ايه؟ في حاجه هناخدها في الوحده الثالثه اسمها التكتلات. قال لهم يتشابه الدول التي تقع جنوب البحر المتوسط مع الدول التي تقع شرق المحيط الهادي. عملوا ايه بقى الدفعه الفظيعه؟ جم عند المحيط الهادي، قال لك شرق المحيط الهادي يبقى قصده على الحته دي. غلط ورونج، غلط معروفه. اما مصر ايه؟ شرق المحيط الهادي. يعني ادي المحيط الهادي اهو، ده شمال المحيط الهادي، ده جنوب المحيط الهادي، ده شرق المحيط الهادي، ده غرب المحيط الهادي. يعني معنى كده السواحل دي بتاعت امريكا الشماليه والسواحل دي بتاعت امريكا الجنوبيه دي شرق المحيط الهادي. يعني المحيط الهادي اهو شرقه امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه. طب غرب المحيط الهادي في مين؟ غرب المحيط الهادي في اسيا وجزء كده من الجزر بتاعت اسيا. انت متخيل؟ يبقى لازم تعرف الاتجاهات، لان والله كل سنه بيجي سؤال على الاتجاهات لازم تعرف. يبقى انا خلاص يا مستر فهمت بقى. يعني هو لو قال لي امريكا الشماليه فين بالنسبه للمحيط، اجي عند المحيط واعمل عليه الاتجاهات بس. يعني المحيط الهندي اهو، لو جيت قلت لك هي الهند فين بالنسبه للمحيط الهندي، الهند فين؟ يبقى بالنسبه للمحيط الهندي ده شمال المحيط الهندي، ده جنوب المحيط الهندي، ده شرق المحيط الهندي، ده غرب المحيط الهندي. فالهند موجوده فين؟ شمال المحيط الهندي. يبقى لازم تعرف الاتجاه بالنسبه لايه. انا بص عمال اعيدها لك عشان دي هنحتاجها طول السنه. طب يا مستر ماشي، تعالى بقى للجزئيه اللي بعد كده، وهي جزئيه مهمه جدا اللي احنا هنتدرب شويه وهنسال. طبعا احنا معانا ناس في الاستوديو فهنسالهم مكانكم يعني. تمام؟ اسالك انت، هتسال معانا، هتسال معانا. طيب اول سؤال، تقع قاره امريكا الشماليه بالنسبه للعالم، بص هو مكتوب بالنسبه لخريطه العالم، يعني بالنسبه لخريطه العالم كلها امريكا الشماليه موجوده جنوب شرق، جنوب غرب، شمال شرق، شمال غرب. هو الاول هتبقى جنوب ولا هتبقى شمال؟ هتحل. هي اسمها امريكا الشماليه، انت هتحل معايا. امريكا الشماليه، لا ما تركزش عادي اكنك مش مركز. اسمها امريكا الشماليه. يبقى خلاص، يبقى انا كده هستبعد جنوب اصلا اكيد. طيب هي امريكا الشماليه بالنسبه لخريطه العالم. عايز اتغششك، انت عمال حاسس ان انت عمال تشاور لها عشان تغششك، مش هتغششك. دي بالذات ما بتغشش حد اصلا، ما عندهاش قلب هيك. وامريكا الشماليه تقول ساعات ولا شمال غرب؟ خلينا غرب. يعني هجيب لك الخريطه، بص اهي اهي ثانيه واحده، اهي الخريطه اهي، دي امريكا الشماليه. ماشي، الشمال يعني فوق، انت تمام. طب هي ناحيه الشرق ولا الغرب؟ يبقى هي ناحيه الغرب. جدع، ما هو لو وقفت، مش احنا قلنا نقف قدام الخريطه كده كده شرق كده ايه؟ بس بص 100 100 يا عبد العزيز، الله اكبر، برنس والله، الله اكبر عليك. شمال غرب. عم ساكت فاسد. انت علمي يا باشا، معلش انا اسف. طيب السؤال الثاني، شادي كده كده هتجاوبه في ثانيتين. تقع قاره امريكا الجنوبيه فين بالنسبه للعالم برضه؟ على طول، الله، ماده علميه قويه جدا، خلي بالك. طيب الشمال دي ما تنفعش اصلا لان هي اسمها امريكا الجنوبيه فاكيد في الجنوب. طيب نفس الكلام الشمال هنا ما ينفعش. احنا لسه شايفينها من شويه ان امريكا الجنوبيه فعلا في جنوب غرب العالم. 100 100 شهر. يبقى هي موجوده في جنوب غرب العالم. طيب تقع قاره استراليا فين بالنسبه للعالم؟ هجيب لك الخريطه عشان ده دورك. استراليا ايه؟ سهله والله. دي فين بالنسبه لخريطه العالم؟ بس اسكت. شرق، فوق، شمال ولا جنوب؟ نسيت السؤال كان لا فوق الجنوب. جدع، يبقى جنوب ايه؟ بس خلاص. الله يا زيزو يا عالي، الله اكبر، ولا فيزياء ولا بتاع اهو. هي استراليا بالنسبه للعالم موجوده في جنوب شرق العالم. 100 100 شاهد. بص في ثانيتين، يقع المحيط الاطلنطي غرب قاره ايه؟ غرب. اوروبا، امريكا الشماليه، امريكا الجنوبيه، استراليا. برافو. السؤال ده صعب جدا على فكره، لما انت قعدت تفكري اهو. ماشي بص يا جماعه، هو المحيط الاطلنطي في غرب قاره ايه؟ ادي المحيط الاطلنطي. هو بيسالك على قاره ولا محيط؟ قاره. غرب قاره مين؟ يعني المحيط ده فين بالنسبه لقاره مين؟ طيب
لو انت بصيت قاره اوروبا غربها المحيط الاطلنطي، قاره افريقيا غربها المحيط الاطلنطي، فالاجابه هتبقى يا اوروبا يا افريقيا. فواحده منهم شهاده طبعا عشان هي شاطره فاكيد قالت اوروبا في ثانيه. طيب بص انا رايح الحمام طبعا رايح الحمام دلوقتي طيب تقع امريكا الشماليه نقط بالنسبه للمحيط الهادي. امريكا الشماليه بالنسبه للمحيط الهادي. طب انا هسالها لك، سيبك من الشمال والجنوب، شرق ولا غرب؟ بالنسبه للمحيط الهادي، المحيط الهادي اللي كان هنا. امريكا الشماليه كده ولا كده؟ شرق. جدع. طب ما صح غلط شرق المحيط الهادي صح كده. انا حاسس ان في تدخل، خلي بالك في تدخل في على فكره سهله والله، هو بين الصعب في ان انا اقول اتجاه. ماشي. اصعب. رحت الفيزياء اللي هي مميته. طيب تعالى نشرح بقى الخلجان والمضايق كده، وهي سهله جدا ما فيهاش اي حاجه. طيب بصوا يا جماعه، في عندنا حاجه اسمها الخليج. مصر هو يعني ايه خليج اصلا؟ الخلجان هي عباره عن مساحه كده من الميه بس شكلها مستطيله. مساحه من الميه شكلها ايه؟ شبه المستطيل شويه. يعني اديك مثال، هنا طبعا في دوله اسمها كندا اللي هي في امريكا الشماليه، وامريكا الشماليه في شمال غرب العالم احنا قلنا. في خليج عند كندا اللي هو الخليج ده، بص شكله مستطيل اهو. الخليج ده اسمه خليج هيدسون، اسمه كده خليج هيدسون. طب يا مستر الخليج ده مهم يعني في المنهج؟ هتعرف لما ناخد الانهار، لان في نهر بيصب في الخليج ده. يبقى انا عرفت ان هنا في خليج اسمه خليج هيدسون. طيب لو نزلنا في امريكا تحت، على فكره دي الولايات المتحده الامريكيه، امريكا موجوده هنا. يبقى انت عرفت معلومه ان امريكا في شمال غرب العالم، حاجه مهمه. طيب لو نزلنا تحت امريكا هتلاقي في خليج هنا اسمه خليج المكسيك، مساحه مستطيله من الميه، وده هتلاقيه في شرق المكسيك. يبقى في خليج اسمه خليج المكسيك، دوله المكسيك اهي. خلي بالك ان خليج المكسيك في شرق المكسيك، خليج المكسيك شرق المكسيك او جنوب امريكا. يبقى انا عرفت ان في خليج تاني اسمه خليج المكسيك، وده مهم جدا. طيب في خليج بقى محدش بيقوله خالص وده مهم، جه في دفعه 23 بس السؤال بتاعه كان سهل. في خليج الناحيه الثانيه من المكسيك هنا، وعلى فكره الدوله اللي بتشرف عليه بالكامل المكسيك، اسمه خليج كاليفورنيا. مصر هي مش كاليفورنيا دي في امريكا؟ في حاجه في امريكا اسمها ولايه كاليفورنيا، ولكن الخليج اللي فيه ميه اسمه خليج كاليفورنيا كله تبع المكسيك بس. يبقى انا عندي كده في امريكا الشماليه في 3. فوق في خليج هيدسون عند كندا، تحت في خليج المكسيك ده موجود في شرق المكسيك. طب في غرب المكسيك، غرب المكسيك في خليج اسمه خليج كاليفورنيا، اوعى تنساه. يبقى انا عندي كده امريكا الشماليه فوق خليج هيدسون، تحت خليج المكسيك وده موجود في شرق المكسيك او جنوب امريكا. طب في غرب المكسيك في خليج اسمه كاليفورنيا. تمام. لو نزلنا تحت هنا مفيش خلجان عندنا في المنهج. طيب نيجي نكمل. في خليج جنب فرنسا وفوق اسبانيا، خلي بالك من الاتجاهات، هو فوق اسبانيا وغرب فرنسا. يعني انا هكتب اهو الخليج ده في غرب فرنسا وشمال اسبانيا. اسمه ايه الخليج ده؟ اسمه خليج بسكاي او بسكي، الاثنين صح. خليج اسمه خليج بسكاي. على فكره في حته في اسبانيا اسمه اقليم الباسك، عشان كده سموا الخليج ده خليج بسكاي. ودول يا جماعه عايزين ينفصلوا. تمام. اللي متابعين كوره وكده، في فريق اسمه اتلتيكو بلباو، ده من اقليم الباسك صح؟ مالكش في كوره؟ تمام ماشي، انا ليك في الفيزياء بس يا عم. طيب بصوا يا جماعه، يبقى ده خليج بسكاي. يبقى انا عرفت كده ان في خليج هنا اسمه خليج بسكاي، ده موجود في غرب فرنسا وشمال اسبانيا، عشان ما تنساوش عشان ده مهم جدا. طيب لو رحنا بعيد شويه، في خليج هنا في شرق الهند. يعني الخليج اللي انا هكلمك عليه ده في شرق دوله الهند، اسمه خليج البنغال. خليج اسمه يا مستر ايه؟ بنغال. ايه يا مستر الاسامي دي؟ هتتعود عليها طول السنه، بس انا بسمعك من اول السنه عشان الاسامي خلاص تكون انت عندك فكره عنها. في خليج هيدسون، بعد كده انزل تحت في عندنا خليج مكسيك، بعد كده في خليج كاليفورنيا. لازم تعرف الاتجاهات، اكتب عندك، اكتب ان خليج هيدسون ده موجود في كندا،
اكتب ان خليج المكسيك ده موجود في شرق المكسيك او جنوب امريكا. خليج كاليفورنيا ده موجود في غرب المكسيك. خدنا كمان خليج البنغال اللي في شرق دولة الهند. خدنا كمان خليج بسكوي. طيب المضايق دي بتبقى حتة ضيقة السفن بتعدي منها، عاملة زي قناة السويس عندنا، اللي بيعدي بيدفع فلوس. طب تعالى نمسك مضيق. اول مضيق، وده من اغرب المضايق اللي انت هتشوفها، مضيق اسمه مضيق بيرنج. اسمه ايه؟ بيرنج. مضيق بيرنج. ماشي؟ يبقى مضيق اسمه مضيق بيرنج. مضيق بيرنج ده ما بين دولة روسيا الاتحادية وما بين الولايات المتحدة الأمريكية. في ولاية هنا اسمها ولاية ألاسكا، ولاية ألاسكا دي تبع أمريكا. حلو. مصر ازاي في مضيق، مش انت بتقول الحتة ده، ما بين دولة روسيا اللي هي أصلا في شمال شرق العالم مع دولة أمريكا اللي في شمال غرب العالم؟ كلام مش منطقي. جدع. دي اسمها كورة أرضية. فالحتة دي شايفها بتقابل الحتة دي بس من ورا، ما هي كورة، يبقى أكيد آخر حتة هنا بتقابل آخر حتة هنا بس من ورا كده. ففي مضيق ما بين روسيا وأمريكا اسمه مضيق إيه؟ بيرنج. اسمه مضيق إيه؟ بيرنج. مضيق بيرنج ده ما بين روسيا وما بين أمريكا. ماشي. طيب لو نزلنا لتحت شوية، في مضيق عند دولة تشيلي اسمه مضيق ماجلان. المضيق ده ما بيعملش مشاكل لأن في دولة واحدة بتشرف عليه اللي هي دولة تشيلي. يبقى أنا كده خدت مضيقين بس، حتة ضيقة كده. المضيق الأول اسمه مضيق بيرنج، ده ما بين أمريكا وروسيا. طيب المضيق الثاني اسمه ماجلان، تشرف عليه دولة تشيلي. طيب المضايق برضو اللي هي مهمة بقى، وده أول مضيق أقول لك عليه إن إحنا يعني 3/4 المنهج بيتكلم عليه. في مضيق هنا اسمه مضيق جبل طارق. ومضيق جبل طارق ده ما بين دولة أسبانيا وما بين دولة المغرب. وعلى فكرة احنا عندنا في المنهج في الوحدة الثانية ان المغرب واسبانيا هيتخانقوا مع بعض على المضيق ده. ففي مضيق اسمه جبل طارق ما بين دولتين المغرب واسبانيا. وعلى فكرة دي اقرب حتة ما بين افريقيا وما بين اوروبا. في مضيق كمان اسمه مضيق باب المندب، وده موجود في اخر البحر الاحمر. اخر البحر الاحمر كده مضيق باب المندب. مضيق باب المندب ده اللي الدول بتشرف عليه دولة اليمن ودولة جيبوتي ودولة الصومال. أنا عندي 3 دول بيشرفوا عليه: اليمن، جيبوتي، الصومال. ده المضيق الوحيد اللي كل الدول اللي فيه دول عربية بس، لأن اليمن دولة عربية، جيبوتي دولة عربية، الصومال دولة عربية. فهو الوحيد اللي عنده تجانس، إن كلهم حاجة واحدة يعني. في مضيق الثالث هنا اسمه مضيق هرمز، وده ما بين دولة إيران وما بين سلطنة عمان. خلي بالك إن مضيق هرمز مش كل الدول اللي فيها عربية. مصر إزاي؟ عمان دولة عربية ولكن إيران مش عرب، إيران دولة فارسية. يبقى خلي بالك المضيق الوحيد اللي كله فيه عرب مضيق باب المندب. إنما مضيق هرمز ده بيشرف عليه دولتين، إيران وعمان. عمان عربية ولكن إيران مش دولة عربية. طيب اخر مضيقين عندنا، في مضيق اسمه مضيق مالقا. مضيق مالقا ده يا جماعه مهم جدا جدا، يعني ده من اهم المضايق في النماذج الاسترشاديه بتاع السنه اللي فاتت، جه كتير قوي. المضيق ده ما بين دولتين، ما بين دوله ماليزيا وما بين دوله اندونيسيا. ماليزيا واندونيسيا. يبقى خلي بالك المضيق ده ما بين ماليزيا واندونيسيا. اخر مضيق خالص اسمه مضيق باس، وده يا جماعه ما بين استراليا وجزيره تسمانيا، ما بيعملش مشاكل برضه. طيب نعيدهم بقى تاني كده من الاول معلش. اول حاجه الاتجاه اللي فوق ده ايه؟ شمال. طب واللي تحت؟ جنوب. طب ايدي اليمين على الخريطه كده شرق. طب ايدي الشمال كده غرب. طب احنا عندنا كام قاره؟ 7. كام قاره عالم قديم؟ 3. طب جديد؟ 4. طب قول لي قارات العالم القديم كده: اسيا، افريقيا، اوروبا. طب انهي قاره فيهم كان اسمها قاره اللاجئين؟ افريقيا. طب انهي قاره اسمها القاره العجوز؟ اوروبا. طب قارات العالم الجديد كام؟ 4. طب عالم جديد سموه عالم جديد ليه؟ عشان هم اكتشفوها بس من حوالي 500 600 سنه، اللي هي امريكا الشماليه، امريكا الجنوبيه، القاره القطبيه، استراليا. طب استراليا ليها اسم تاني، اسمها قاره ليه؟ الاوقيانوسيه. طب انا لو عايز اجيب الاتجاهات اجيبها ازاي؟ جيبها بالنسبه للحاجه اللي انت عايزها.
يعني لو عايز امريكا الشماليه بالنسبه للعالم اعمل الاتجاهات في العالم على خريطه العالم كلها. عايز اعرف المحيط الاطلنطي موجود فين بالنسبه لافريقيا، يبقى انا اعمل اتجاهات عند افريقيا. تمام. طيب خدنا كمان المحيطات، محيط هادي، اطلنطي، هندي، قطب شمالي، قطب جنوبي. اكبر واحد فيهم المحيط الهادي. قلت لك ليه اسم تاني ما تنساهوش، اسمه المحيط الباسيفيك، هو كده كده بيجي في الامتحان كده. والمحيط الاطلنطي اللي هو المحيط الاطلسي. خدنا كمان خلجان، في خليج عند كندا اسمه هيدسون. في خليج موجود في شرق المكسيك وجنوب امريكا اسمه خليج المكسيك. في خليج موجود في غرب المكسيك اسمه خليج كاليفورنيا. تمام. خدنا كمان خليج كده موجود شمال اسبانيا وغرب فرنسا اسمه خليج بسكاي. خدنا كمان خليج موجود شرق الهند اسمه خليج البنغال. طيب المضايق، في مضيق ما بين امريكا وروسيا اسمه بيرنج. في مضيق عند تشيلي اسمه ماجلان، ما يعملش مشاكل عشان هو في دوله واحده زي قناه السويس كده. في عندنا مضيق في استراليا اسمه باس، اسمه كده مضيق اسمه مضيق باس. طيب عندنا حاجه كمان ودي حاجه من الحاجات المهمه، ان احنا عندنا في مضيق اسمه مضيق جبل طارق، وده يا جماعه مهم جدا ما بين اسبانيا وما بين المغرب. في مضيق عندنا 3 دول عربيه بيشرفوا عليه اللي هم باب المندب، الصومال وجيبوتي واليمن. ومضيق هرمز اللي هو ما بين ايران وسلطنه عمان. طيب تعالى بقى نخش للتقيل، لسه التقيل ورا. بصوا يا جماعه، البحار، كل البحار اللي انت هتحتاجها هتلاقيها موجوده هنا. فنمسك مثلا البحار اللي في قاره اوروبا. تعال نبدا باول بحار عندنا. لو بصيت جنب دوله النرويج، ادي دوله النرويج اهي، هتلاقي عندها بحر موجود في غربها اسمه بحر النرويج. ده ما بيجيش في الامتحانات، يعني عمره ما جه، بس برضه انت يبقى عندك المعلومه ان هنا في بحر اسمه بحر النرويج. طب اللي بيجي في الامتحان بقى الجزء اللي تحت ده كله، في بحر هنا اسمه البحر المتوسط. لو انت شاطر ترد بقى على السؤال ده، هي قارة أوروبا بالنسبة للبحر المتوسط موجودة شمال البحر المتوسط ولا جنوب البحر المتوسط؟ ها؟ يعني البحر المتوسط أهو، أوروبا موجودة جنوب البحر المتوسط ولا شمال البحر المتوسط؟ شمال، باينة. طيب لو طلعت فوق شوية كده في أوروبا، كبرها بس سنتين 3 كده عشان أوريك حاجة بس في قارة أوروبا حلوة. لو بصيت في قارة أوروبا هتلاقي هنا عندنا البحر المتوسط عادي. لو طلعت فوق هتلاقي في دولة اسمها إيطاليا، أكيد شايفها كويس. في بحرين عند إيطاليا لازم يتحفظوا، لأن إحنا بنتكلم عن تفكك اتحاد يوغوسلافيا واتحاد سوفيتي وحاجات كده غريبة، فلازم تعرف فين يوغوسلافيا دي. فالبحر ده والبحر ده مهمين. طب يا مستر اسمهم إيه بقى؟ بص يا باشا، شرق إيطاليا شرقها في بحر اسمه البحر الإدرياتي. اسمه إيه؟ إدرياتي. يبقى شرق إيطاليا في بحر اسمه البحر الإدرياتي. شرق إيطاليا في بحر اسمه البحر الإدرياتي. شرق إيطاليا في بحر اسمه البحر الإدرياتي. طب يا مستر غرب إيطاليا، غرب إيطاليا الناحية التانية في بحر اسمه البحر التيراني. يبقى خلاص إيطاليا اهي شرقها كده بحر إدرياتي، طب غربها تيراني. إدرياتي وتيراني سهلة. طب يا مستر البحرين دول مهمين ومعاهم البحر المتوسط. لو طلعت فوق كمان هتلاقي ان في دوله هنا اسمها دوله اليونان. شرق اليونان في بحر اسمه بحر ايجا. اسمه ايه يا مستر؟ ايجا. بحر ايجا. يبقى انا كده عندي لحد دلوقتي 3 بحار انا قلتهم مهمين جدا. سيبك من بحر النرويج اللي فوق ده، والبحر المتوسط كده كده كلنا عارفينه. في 3 بحار مهمين. شرق ايطاليا بحر اسمه الادرياتي. غرب ايطاليا بحر اسمه البحر التيراني. شرق اليونان بحر اسمه بحر ايجا. تنساهمش دول عشان دول مهمين. ادرياتي، تيراني، ايجا. يبقى احنا عندنا في بحر اسمه البحر الادرياتي، بحر التيراني، بحر ايجا. طيب فوق تركيا ايه؟ فوقيها على طول في بحر اسمه البحر الاسود. فوق تركيا في بحر اسمه البحر الاسود، ما تنساوش ده. طيب هو موجود جنوب اوكرانيا كمان. طب حلو، يبقى كده انا عرفت يا مستر في بحر ادرياتي وتيراني وبحر ايجا، بحر متوسط، بحر اسود. طيب فاضل اخر بحر مهم، بحر هنا اسمه بحر الشمال. يا جماعه ده مهم جدا جدا لان هو بيجي في الامتحانات بتاعت اخر السنه دايما. بحر اسمه بحر الشمال. تحت بحر الشمال، جنوب بحر الشمال في دوله المانيا. يعني المانيا تقع جنوب بحر الشمال. طب لسه هقولهم تاني معلش تاني. بص، ايطاليا شرقها ادرياتي، غربها تيراني. طب اليونان
شرقها بحر ايجا. طب تركيا شمالها البحر الاسود. طب اوكرانيا جنوبها بحر الاسود. طب المانيا جنوبها او جنوب يعني شمال المانيا في بحر اسمه بحر الشمال. خلي بالك بحر الشمال ده مهم جدا، خلي بالك من ده عشان ده مهم. طب جنبيه في بحر اسمه بحر البلطيق، هتلاقيه في بعض الخرايط مكتوب البحر البلطي، الاثنين صح، البلطي صح والبلطيق صح. وما بين انجلترا وما بين فرنسا في بحر اسمه بحر المانش. يبقى احنا عندنا كده دي البحار المهمه جدا عندنا. تاني، بحر ادرياتي، بحر تيراني، بحر ايجا، بحر الاسود، اطلع فوق بحر البلطيق، بحر الشمال، بحر المانش. دول مهمين جدا في قاره اوروبا. خلي بالك ان احنا في اول حصه لينا في السنتر هنقعد نتكلم على بحر الشمال ده وبحر البلطيق ده كتير جدا كتير جدا، لان هو معظم الدرس الاولاني اصلا على الاثنين دول، فلازم تعرف مكانهم فين. طيب ناخد الخريطه اللي بعديها، الخريطه الثانيه، اطلع فوق افريقيا. افريقيا مفيش بحار كتير، هو احنا عندنا البحر المتوسط ده فوق والبحر الاحمر ده هنا، بس خلاص كده مفيش حاجه تاني. طبعا مصر ما هنا في خليج غينيا، وهنا المحيط الاطلنطي، احنا لسه قايلين المحيطات من شويه، وهنا المحيط الهندي لسه قايلين المحيطات من شويه. الحاجه بس لازم تعرفها ان ده البحر الاحمر اهو اللي بيفصل ما بين مصر والسودان والسعوديه، وهنا في خليج اسمه خليج عدن موجود جنوب اليمن. دي يا مصر هنحتاجها في اول حصه، ان اليمن تحتها في خليج اسمه خليج عدن، اليمن تحتها في خليج اسمه خليج عدن، اوعى تنساها دي. طبعا مصر ماشي. اللي بعده نيجي عند قاره اسيا، نفس الكلام، مش هتلاقي فيها حاجات كتير. في عندنا هنا خليج اسمه الخليج العربي، تحتها في خليج اسمه خليج عمان، وفي بحر اسمه البحر العربي. مصر احنا لسه واخدين المحيط الهندي، ولسه واخدين خليج البنغال حالا. طب لو انت شاطر، كنا قايلين ان في مضيق ما بين ماليزيا واندونيسيا في الحته دي كده، حد فاكره اسمه ايه؟ مالقا، ده المضيق اللي موجود هنا. طيب نخش على اللي بعده. كده كده الحاجات دي عشان متعاده فانا جريتها شويه. استراليا كده كده اصلا البحار اللي فيها مش كتير. عند البحار اللي في امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه، انا اللي مهم عندي هو اللي بقوله. في هنا بحر اسمه البحر الكاريبي، ان ما بين امريكا الشماليه وما بين امريكا الجنوبيه، مصر والخليجان. لسه قايل لك خليج المكسيك، ولسه قايل لك خليج كاليفورنيا، وقلت لك هنا محيط اطلنطي، وقلت لك هنا محيط هادي، عشان ما نطولش، عشان ما نقعدش نعيد نفس الكلام تاني، انا كده كده بعيد. طيب تعالى بقى للايه؟ للتدريب. في تدريبين مهمين جدا، ده التدريب الثاني عندنا. اول سؤال في التدريب الثاني، ترجع نشأة الجغرافيا السياسيه الى احد علماء حوض البحر المتوسط. مصر، طب انا اصلا ما اعرفش ايه الموضوع ده. بص هقول لك مين اللي اول واحد اتكلم على الجغرافيا السياسيه. اول واحد اتكلم على الجغرافيا السياسيه واحد اسمه ارسطو. طب ارسطو ده كان من دوله ايه؟ ارسطو ده كان من دوله اليونان. بس خلاص كده، من دوله ايه؟ اليونان. حلو الكلام. طيب ترجع نشأة الجغرافيا السياسيه الى احد علماء البحر المتوسط في جهته. يعني هو بيقول لك اليونان فين بالنسبه للبحر المتوسط. نجيب الخريطه، اطلع كده هات خريطه اوروبا، اطلع فوق عادي خالص. وعلى فكره احنا اصلا الامتحان بتاعنا بيعتمد اعتماد كلي على الخرائط، بمعنى ان انت هتخش الامتحان بالخريطه، فسؤال زي ده تعرف تجيبه من الخريطه عادي. طب اروح انا اعمل كده، همسح كده، دي اليونان وادي البحر المتوسط. بيقول لك اليونان فين بالنسبه للبحر المتوسط، اليونان فين بالنسبه للبحر. يبقى انا هعمل الاتجاهات في اليونان ولا في البحر؟ في البحر. طيب ده كده جنوب البحر المتوسط، ده شمال البحر المتوسط، ده شرق البحر المتوسط، ده غرب البحر المتوسط. انت شايفين ايه؟ هي اليونان موجوده فين بالنسبه للبحر؟ في الجنوب؟ اكيد لا، اليونان مش تحت. طيب في الغرب؟ اكيد لا برضه، اليونان مش هنا. في الشرق ولا في الشمال؟ ما هي دي بقى ايه قصه محيره، هي كده ولا فوق شويه؟ ها، انا عايز اقول لك ان المكان الدقيق بتاعها شمال شرق البحر المتوسط، شمال شرق، ما بين الشمال والشرق. طب يا مستر ما انا لو بصيت على الاختيارات مش هلاقي كده. تعال نبص على الاختيارات. على فكره السؤال ده جه يا جماعه في امتحانات ثانويه عامه 2021، يعني هو نفس السؤال بالظبط. بص احنا عندنا ترجع نشأة الجغرافيا السياسيه الى احد علماء حوض البحر المتوسط في جهته ايه بقى؟ احنا قلنا مش هينفع الجنوبي ولا ينفع غربي، هو يا اما الشمالي يا اما الشرقي يا اما الشمالي الشرقي، يعني حاجه من دول. طيب مكتوب هنا شمال غربي، ما ينفعش، يبقى هي الجزء الشمالي. طيب السؤال اللي بعده،
تقع كندا وامريكا في ايه بالنسبه للمحيط الاطلنطي؟ يعني بالنسبه للمحيط الاطلنطي كندا وامريكا فين؟ في شرق المحيط الاطلنطي ولا غرب المحيط الاطلنطي؟ 100 100 في غرب المحيط الاطلنطي، ولسه متدربين عليها من شويه. طيب تعالى بقى نخش على الحاجه اللي هي اصعب حاجه النهارده. يعني انا شايف ان دي من الحاجات اللي هي هتحس بصعوبتها شويه. ان انا هكلمك على حاجه اسمها احداثيات الخريطه، حاجه اسمها خطوط الطول، حاجه اسمها دوائر العرض. اسمع بقى كويس عشان دي كده كده زي ما قلت لك احنا بناخد الاساسات اللي احنا هنكمل بيها طول السنه. طيب خطوط الطول ودوائر العرض، اول حاجه لازم تعرف ايه هي دوائر العرض دي. دلوقتي انا لو عايز اسالك على عنوانك، فانت بتقول لي انا مثلا ساكن في المقطم. طب انا لو قلت لك انا ساكن في المقطم هتعرف تجيني؟ اكيد لا. ما لازم اقول لك ايه؟ اقول لك اسم الشارع اللي انا فيه. طب قلت لك اسم الشارع مش هتعرف تيجي برضه. لازم اقول لك رقم العماره اللي انا فيها. لازم ايه؟ رقم العماره. هي دي اللي بتحدد الموقع بتاعي. زي ما انت بتطلب مثلا ديليفري ولا بتطلب اي حاجه، فانت لازم تدي له رقم العماره ورقم الشقه. رقم. اهي دوائر العرض دي عباره عن ارقام عملناها على الخريطه عشان نعرف موقع الدوله فين. شفت هي جت منين؟ شفت الناس كانت اذكياء ازاي زمان؟ انا عايز اعرف الموقع. هتقول لي مثلا فين مصر؟ هقول لك جنب ليبيا. طب وفين ليبيا؟ هتقول لي جنب الجزائر. ايوه فين بقى الاثنين دول او فين الثلاثه دول؟ فانت لازم يبقى في ارقام. يعني احددها لك حاجه اسمها الاحداثيات، اللي هي يعني مصر دي موجوده عند دايره عرض كذا مع خط طول كذا اللي هو 22 31 ونص. يعني لازم اقول لك ارقام. عشان كده هم اختاروا حته دوائر العرض. طيب في كام دايره عرض؟ عدد دوائر العرض 180 دايره عرض. خلي بالك من الرقم ده عشان انت هتلاقي خطوط الطول مختلفه. يبقى عدد دوائر العرض كام؟ 180. طب متقسمين ازاي؟ دوائر العرض عشان هي بالعرض يعني كده، دوائر العرض بالعرض مش بالطول، يعني عامله كده. حلو. عددهم 180، فلازم نقسمهم عشان يبقى في شويه فوق وشويه تحت. فلما قسمناهم ل 90 دايره عرض في جنوب خط الاستواء و90 دايره عرض في شمال خط الاستواء. مستر هو الكلام كبر ليه؟ ايه خط الاستواء ده؟ دلوقتي انا معايا 180 دايره عرض، 180 خط، تمام؟ وفردتهم على البورد دي. ينفع اقول لك هم ال 180 كلهم فوق؟ طب ما في شويه تحت. ينفع اقول لك كلهم تحت؟ طب ما في شويه فوق. فعشان كده اخترعوا حاجه اسمها خط الاستواء. خط عملوه في النص كده. قال لك نحط فوق بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 لحد ما اوصل لرقم 90. يعني في 90 دايره عرض فوق خط الاستواء، وفي 90 دايره عرض جنوب خط الاستواء. فلو جمعتهم 90 و90 180. اه يا مستر يعني عدد دوائر العرض كلهم 180. فهم قسموهم، حطوا شويه دوائر عرض فوق وحطوا شويه دوائر عرض تحت. عشان مثلا لو عايز اعرف مصر فين، فانت تقول لي مصر والله عند خط الاستواء، شمال خط الاستواء او جنوب خط الاستواء، فانت هتفهمني كده اكتر. يبقى انا عرفت ان عدد دوائر العرض 180 دايره عرض، 90 فوق 90 تحت. ايه اللي بيقسمهم؟ خط اسمه خط الاستواء. خط الاستواء ده بالمناسبه درجته صفر، اللي بنبتدي من عنده العد. خلي بالك من النقطه دي عشان مهمه. انا هجيب لك الاحداثيات دلوقتي عشان انت هتتدرب دلوقتي. يبقى انا عرفت كده كام دايره عرض؟ 180. كام دايره عرض في نص الكره الشمالي؟ 90. طب كام دايره عرض في نص الكره الجنوبي؟ 90. طب اللي بيفصل دول عن دول حاجه اسمها خط الاستواء اللي هو درجته صفر، تمام. اللي بيفصلهم عن بعض دايره العرض الرئيسيه اللي هي خط الاستواء، درجتها كام؟ صفر. ودي بتقسم الكره الارضيه لنص شمالي ونص جنوبي. طيب تعالى كده مثلا تدريب بسيط جدا، وده من التدريبات اللي هي سهله. ادي خط الاستواء اهو. هقول لك كمان خط الاستواء بيعدي على ايه كمان شويه. فوق خط الاستواء في كام دايره عرض؟ 90. تحت خط الاستواء في كام دايره عرض؟ 90 برضه. فلما اجي اقول لك هي الدوله اللي لونها اصفر دي موجوده شمال خط الاستواء ولا جنوب خط الاستواء؟ مستر ما باينه، اي حاجه فوق شمال، يبقى دي شمال خط الاستواء. يعني اللي باللون الازرق، في واحده باللون الازرق اهي، برضه شمال خط الاستواء. طب الدوله اللي باللون الاصفر برضه شمال خط الاستواء. يا مستر ده ما سهل قوي. يبقى الخط ده هو اللي بيقسم الكره الارضيه لنص شمالي ونص جنوبي من عند الخط ده. يبقى الخط ده
هو اللي بيقسمك لنصين، شويه فوق شويه تحت، فوق وتحت، شمال وجنوب. طيب تقع الدوله المظلله بلون فوشيا. يا مستر اللون الفوشيا ده؟ معلش دي الواننا. ده لون الفوشيا ده، دي فوق ولا تحت؟ انت شايف ايه؟ تحت الخط ولا فوق الخط؟ اي حاجه فوق الخط شمال، اي حاجه تحت الخط جنوب. دي طبعا موجوده في الجنوب تحت. طيب تعال نشوف بقى دوال العرض الرئيسيه، دي القصه بتاعتنا النهارده. هتلاقي فيها اسئله صعبه جدا، فركز في دي بقى. دوال العرض الرئيسيه هم عملوا شويه محطات عشان الناس ما تتلخبطش. يعني ايه يا مستر عملوا شويه محطات عشان الناس ما تتلخبطش؟ يعني انا مثلا عرفت ان خط الاستواء ده بنبتدي من عنده العد، وبعد بقى 90 دايره فوق و90 دايره تحت. بس انا عايز علامات، يعني عايز حاجه كده مناخها متقارب، درجه حراره هنا زي هنا. فبداوا ان هم يعملوا دوائر عرض رئيسيه. بص بقى معايا، اول دايره عرض رئيسيه عندنا اللي في النص دي اسمها خط الاستواء، درجتها كام؟ صفر. طيب تلاقي الطالب اللي لسه يعني دماغه ما اشتغلتش يقول لك ايه ده؟ خط الاستواء درجته صفر؟ ده الدنيا تلج هناك. يا حمار دي مش درجه حراره، ده رقم الدايره. يعني ايه رقم الدايره؟ يعني رقم بيتك. يعني انت لو بيتك رقمه واحد، مثلا انت ساكن في واحد شارع 118 المعادي، يبقى انت بيتك درجه حرارته واحد؟ ولا هو العماره رقمها واحد؟ في عماره رقمها اتنين، في عماره رقمها تلاته، صح؟ ده رقم. فاحنا عندنا خط الاستواء رقمه صفر، دي مش درجه حرارته، انا ما بقولش درجه حراره خالص. تمام؟ يبقى خط الاستواء درجته صفر، ومن هنا بنبتدي العد. طيب لو طلعت فوق 23 ونص، يعني عديت ادي واحد اتنين تلاتة لحد ما وصلت هنا، لقيت نفسي في 23 ونص شمالا، ده مدار اسمه مدار السرطان، ودي تاني دايرة عرض رئيسية. يبقى خط الاستواء صفر، خط الاستواء ده درجته صفر، دي مش درجة حرارة، درجته. لو طلعت فوق وصلت ل 23 ونص، ده مدار السرطان. حلو. طب لو نزلت لتحت 23 ونص، بس 23 ونص جنوبا، ده مدار اسمه مدار الجدي. ركز في دول، خط الاستواء صفر، طلعت فوق 23 ونص شمالا، شمالا يبقى السرطان، 23 ونص جنوبا، جنوبا يبقى الجدي، جنوبا جدي، جيم وجيم اهي، 23 ونص جنوبا جدي، 23 ونص شمالا سرطان. حلو. طيب عندنا 66 ونص شمالا، دائره اسمها الدائره الشماليه، 66 ونص شمالا. طب يا مستر 90 شمالا، ده اسمه القطب الشمالي، وده برد جدا جدا. خلي بالك كل ما بتبعد عن خط الاستواء درجه الحراره بتبقى برد جدا. يبقى بص، خط الاستواء درجته كام؟ صفر. طب 23 ونص شمالا سرطان، 66 ونص شمالا دائره شماليه، 90 شمالا قطب شمالي. نزلنا تحت 23 ونص جنوبا جدي، 66 ونص جنوبا الدائره القطبيه الجنوبيه، 90 جنوبا القطب الجنوبي. خلي بالك انا كاتب لك الارقام كلها وعامل لك كل حاجه هنا مستر، ودي هتعرفنا ايه؟ في المنهج هتعرفك حاجات كتيره جدا، زي المناخ، زي مثلا ان في دول مناخها بيكون متشابه لو هم على نفس دايره العرض. يعني هديك مثال، لو طلعنا كده خط الاستواء بيعدي على الدول اللي انا معلمها باللون الاصفر دي. الدوله الاولانيه دي اسمها الاكوادور، والاكوادور بيعدي عليها خط الاستواء، فالجو فيها غبي جدا. يعني انت وانا واي حد من مصر هنا ما يقدرش يعيش هناك، صعب جدا، لان المناخ الاستوائي طول السنه حراره مرتفعه وامطار غزيره مع رطوبه عاليه جدا، ما تعرفش تعيش هناك. فاهم؟ طب يا مستر ماشي، الاكوادور كمان بيعدي على دوله البرازيل، ادي البرازيل اهي بيعدي عليها خط الاستواء، كل دي دوله البرازيل بيعدي عليها خط الاستواء. يبقى خط الاستواء بيعدي على الاكوادور، بيعدي على البرازيل، بيعدي كمان على دوله مهمه جدا اللي هي دوله كولومبيا، بيعدي على كولومبيا. يبقى في امريكا الجنوبيه خط الاستواء بيعدي على 3 دول مناخهم زي بعض. يعني الاكوادور نفس مناخ كولومبيا، نفس مناخ البرازيل. ليه؟ هما الثلاثه بيعدي عليهم خط الاستواء، وعندهم نفس نوع الغابات اللي هي الغابات الاستوائيه، اللي هي شجره بيبقى كثيف كده. طيب نكمل. في افريقيا بيعدي على دوله الجابون، خلي بالك من الدول دي، بيعدي على دوله الكونغو العاديه، وبيعدي على دوله الكونغو الديمقراطيه. ايه ده مستر، هو في 2 كونغو؟ ما انت لازم تتعلم في المنهج ده حاجات جديده، ان احنا عندنا كونغو 2 كونغو، كونغو عاديه وكونغو ديمقراطيه. كونغو الديمقراطيه هي الاكبر. طيب
بيعدي كمان على دوله اوغندا، وبيعدي على دوله كينيا، وبيعدي على دوله الصومال. يبقى احنا عندنا بيعدي في امريكا الجنوبيه على 3 دول، اكوادور وكولومبيا والبرازيل. في افريقيا بيعدي على الجابون والكونغو الديمقراطيه واوغندا وكينيا، كمان بيعدي على الصومال. كده كام دوله دول؟ 1 2 3 4 5 6، بيعدي على 6. ويفضل مكمل فيعدي على دوله اندونيسيا في قاره اسيا. انا كده طلعت معلومه حلوه جدا، ان خط الاستواء اللي هو درجته 0 ده بيعدي على 3 قارات. 3 قارات اللي بيعدي عليهم قاره اسيا، بيعدي على قاره افريقيا، بيعدي على قاره امريكا الجنوبيه. وانت يا مستر قلت لي ان المناخ بتاعهم بيبقى متشابه. طبعا مناخهم متشابه. خط الاستواء لو عدى على حاجه يبقى خلاص، يبقى ده كده مناخهم متشابه. طيب تعال نخش على اللي بعده. يعني مثلا عملت لك تدريب صغير عشان تعرف تجاوب على الحاجات اللي احنا لسه مأسسك فيها. يعني مثلا عايز دوله من قاره اسيا. خلي بالك هو عايز من قاره اسيا بيعدي عليها خط الاستواء. حلو. بص على الهند، دي في اسيا. الصين في قاره اسيا، اندونيسيا في قاره اسيا، السعوديه في قاره اسيا. في واحده من دول انا لسه قايل اسمها بيعدي عليها خط الاستواء. مصر. السعوديه ما بيعديش عليها خط الاستواء اصلا. مصر. الهند ما بيعديش عليها خط الاستواء برضه. الهند كلها موجوده في شمال خط الاستواء، يبقى مش الهند ولا الصين. الاجابه هتبقى اندونيسيا. تمام. السؤال اللي بعده، من دول قاره افريقيا اللي بيعدي عليها خط الاستواء. هو عايز من قاره افريقيا. مصر ما بيعديش عليها خط الاستواء، ولا المغرب، ولا جنوب افريقيا. بيعدي على الكونغو او كونغو الديمقراطيه. طب من دول امريكا الجنوبيه اللي بيعدي عليها خط الاستواء. برازيل، لسه قايلينها. طيب تمر دائره عرض 0 بكام قاره؟ لسه قايلها لك. احنا قلنا بيعدي على كام قاره؟ 3. 3 قارات، افريقيا واسيا وامريكا الجنوبيه. طيب نربط بقى، نعمل اسئله ربط الحاجه اللي انا شرحتها في اول الكورس تاثير لحد الايه؟ الاخر هنا. من قارات العالم الجديد. هو عايز قاره من قارات عالم ايه؟ جديد. قارات العالم الجديد كام قاره؟ 4، اللي هي استراليا، قاره قطبيه، امريكا الشماليه، امريكا الجنوبيه. تمام 100 100. قال لك تقع بالكامل جنوب خط الاستواء، يعني هي القاره كلها تحت خط الاستواء كلها. امريكا الجنوبيه تنفع؟ عشان في حته فوق وحته تحت، عشان خط الاستواء بيقطعها فما تنفعش. استراليا تنفع؟ كلها موجودة هنا. الله ينور عليك. استراليا عشان هي موجوده كلها جنوب خط الاستواء. طيب من الدول كبيره المساحه في قاره امريكا الجنوبيه بيمر بيها خط الاستواء. سهل. جدع. البرازيل، لان هي مساحتها كبيره جدا وفي نفس الوقت بيعدي عليها خط الايه؟ الاستواء. طيب نيجي عند مدار السرطان. تاني مدار لازم نكتب برضو الحاجات دي. مدار السرطان بيعدي على اول دوله في قاره امريكا الشماليه اللي هي المكسيك، اللي في شرقها خليج المكسيك وغربها خليج كاليفورنيا، لسه قايلينها. طيب بيعدي كمان على دوله موريتانيا والصحراء المغربيه او الصحراء الغربيه. بيعدي كمان على دوله الجزائر. بيعدي كمان او بيمس كده دوله مالي، وبيعدي على ليبيا، بيعدي على مصر. خش على قاره اسيا بيعدي على السعوديه، وبيعدي كمان على سلطنه عمان، وبيعدي على الامارات، بيعدي على الهند، وبيعدي على دوله بنجلاديش، كمان بيعدي على دوله ميانمار. كل ده بيعدي عليه مدار السرطان. خلي بالك ان هو بيعدي كمان على دوله الصين في جنوبها. طبعا مستر ماشي، ممكن تقول لي هو كده مدار السرطان بيعدي على كام قاره؟ برضه 3. 3 قارات بيعدي عليهم مدار السرطان، اللي هو 23.5 شمالا: اسيا، افريقيا، امريكا الشماليه. طيب ممكن يجيب لي سؤال، هو كده خط الاستواء ومدار السرطان الاثنين مين القارتين اللي هو بيعدي عليهم الاثنين دول؟ جدع. افريقيا واسيا. يعني افريقيا واسيا بيعدي عليهم خط الاستواء، وافريقيا واسيا بيعدي عليهم مدار الايه؟ مدار السرطان. خلي بالك من الاسئله دي عشان مهمه. طيب تعالى نتدرب كده تدريب بسيط. من دول قاره اسيا، هو عايز دوله من قاره اسيا بيعدي عليها مدار السرطان. البرازيل، المكسيك، مصر، الصين. اسال سؤال، هي البرازيل في اسيا؟ دي في امريكا الجنوبيه، انا لسه قايلينها. جدع. طب المكسيك؟ في امريكا الشماليه. هو كله عايز دوله من قاره ايه؟ وبيعدي عليها مدار الايه؟
اللي هو 23 ونص ايه 100 100 في الشمال. كده كده البرازيل اصلا مش تنفع لان هي كلها او معظمها في الجنوب. المكسيك تنفع طبعا بس دي مش في اسيا، في امريكا الشماليه. طب مصر ولا الصين؟ سينا كده. جدع جدع. الصين عشان هي في اسيا لكن مصر في افريقيا فما تنفعش. طيب السؤال اللي بعده، من دول قاره افريقيا بيمر بيها مدار السرطان. هو هنا قايل لي افريقيا. برازيل قلنا أمريكا. دي في امريكا الجنوبيه قلنا. مكسيك غلط عليك. امريكا الشماليه. طب المكسيك بيعدي عليها مدار السرطان؟ جدع بيعدي عليها طبعا. طيب مصر ولا الصين؟ جدع مصر عشان في افريقيا. طيب من دول امريكا الشماليه بيمر عليها مدار السرطان. الحمد لله على السلامه. امريكا الشماليه على طول بقى المكسيك، احنا قلناها 20 مره. طيب تمر دائره عرض 23.5 شمالا بكم قاره؟ وليهم كده؟ تركيا وآسيا وأمريكا الشمالية. 100 100. طيب من قارات العالم الجديد ضربت اهو بيعدي عليها مدار السرطان بس هي في العالم الجديد. يا ولا اللي هي في دوله مين بقى؟ المكسيك. 100 100. طيب من قارات العالم القديم بيمر بيها مدار السرطان قديم. تركيا. 100 100 والله شاطر. ما احنا هنزودك بقى، نزود لك المرتب. طيب من الدول كبيره المساحه في قاره اسيا بيعدي عليها مدار السرطان. كبيره وبيعدي عليها مدار السرطان بس في اسيا. جدع. ما ينفعش البرازيل في امريكا الجنوبيه، امريكا الشماليه، افريقيا، بقى الصين. طيب تقع كل الدول التي يمر بها مدار السرطان، يعني كل الدول اللي بيعدي عليها مدار السرطان، هل هي موجوده عند خط الاستواء ولا في شمال خط الاستواء ولا في جنوب خط الاستواء غرب خط الاستواء؟ ايه ده؟ ده السؤال ده مكتوب غلط. مكتوب غلط، دي غلطه من عندنا. ده بتاع المطبعه جود. طيب بصوا يا جماعه، اخر مدار عندنا اللي هو مدار الجدي. مدار الجدي طبعا درجته 23.5 جنوبا. بيعدي على دوله شيلي وهي دوله رفيعه جدا موجوده في اقصى غرب قاره امريكا الجنوبيه. بيعدي كمان على دوله باراجواي، بيعدي على دوله الارجنتين، بيعدي على دوله البرازيل. طيب هي البرازيل كده بيعدي عليها كام دايره عرض رئيسيه؟ يعني عليها خط الاستواء ومدار الجدي. يبقى كام؟ 2. جدع. يبقى خلي بالكم يا جماعه ان البرازيل بيعدي عليها دايرتين من دوائر العرض الرئيسيه. بيعدي عليها مدار الجدي وبيعدي كمان عليها خط الاستواء. طيب نكمل كده، هتلاقي كمان مدار الجدي بيعدي على دوله ناميبيا، وبيعدي على دوله جنوب افريقيا، وبيعدي على دوله بوتسوانا، وبيعدي على دوله موزمبيق، وبيعدي على دوله مدغشقر. تمام. اخر حاجه ان هو بيعدي على قاره استراليا او دوله استراليا. لو خدت بالك من مدار الجدي هو بيعدي على كام قاره؟ برضه 3. دي النيله. يبقى هما خلي بالك من الحته دي عشان الحته دي مهمه. سواء مدار السرطان، مدار الجدي، خط الاستواء، بيعدوا على 3 قارات بس مختلفين. طب مدار الجدي بيعدي على قاره امريكا الجنوبيه، وبيعدي على قاره افريقيا، وبيعدي على استراليا. لو انت شاطره بقى، شوف بقى انت، احنا هنختبرك بقى قدام الناس كلها. مين القاره الوحيده اللي بيعدي عليها دوائر العرض الرئيسيه كلها؟ 100 100. بس انا واثق فيها. بصوا يا جماعه، افريقيا بيعدي عليها خط الاستواء، مدار الجدي، مدار السرطان. هي القاره الوحيده اللي بيعدي عليها 3 دوائر عرض رئيسيه. الوحيده، مفيش غيرها. يعني امريكا الجنوبيه بيعدي عليها 2، استراليا واحده بس، امريكا الشماليه واحده بس، انما افريقيا هي الوحيده اللي بيعدي عليها 3 دوائر عرض رئيسيه. طيب خش على خطوط الطول بس بعد التدريب ده على طول. تعالوا بقى نحل على اللي احنا اخدناه اللي هو مدار الجدي. اول حاجه خالص، اول سؤال بيقول لك من دول قاره افريقيا يمر بها مدار الجدي. هو عايز دوله من افريقيا بيعدي عليها مدار الجدي. البرازيل اصلا مش في افريقيا، البرازيل قلنا في امريكا الجنوبيه هنستبعدها. طيب استراليا برضو مش في افريقيا هنستبعدها. الصين نفس الكلام مش في افريقيا هنستبعدها. الاجابه هتبقى بوتسوانا، لان بوتسوانا في قاره افريقيا وبيعدي عليها مدار الجدي. السؤال اللي بعده، من دول امريكا الجنوبيه يمر بها مدار الجدي. هو عايز دول من امريكا الجنوبيه وبيعدي عليها مدار الجدي. خلي بالك من اسامي القارات، احنا كده بنعلمك تركز في السؤال. هو عايز دوله من امريكا الجنوبيه. طيب بوتسوانا في افريقيا، استراليا موجوده في قاره استراليا اللي هي القاره الاوكيانوسيه، فانا عندي البرازيل او الصين. مين في دول في امريكا الجنوبيه؟ طبعا الاجابه البرازيل. تمام. تمر دائره عرض 23.5 جنوبا بكام قاره؟ يعني مدار الجدي في كام قاره؟ احنا لسه قايلينها 3 قارات، يبقى 3. طيب من قارات العالم الجديد بيمر بها مدار الجدي،
خلي بالك ده سؤال ربط، لان هو عايز قاره من قارات العالم الجديد اللي هي يا اما استراليا يا اما امريكا الشماليه يا اما امريكا الجنوبيه يا اما القاره القطبيه. طيب عايز قاره من دول بيعدي عليها مدار الجدي، طبعا الاجابه هتبقى استراليا بيعدي عليها مدار الجدي وهي من العالم الجديد. طيب من قارات العالم القديم بيمر بها مدار الجدي، عالم قديم قاره من قارات العالم القديم بيعدي عليها مدار الجدي. طيب افريقيا، اسيا، امريكا الشماليه، استراليا. امريكا الشماليه ما بيعديش عليها الا مدار السرطان. اسيا بيعدي عليها السرطان وخط الاستواء. الاجابه هتبقى افريقيا لان هو بيعدي على جنوب افريقيا وبيعدي على بوتسوانا ومدغشقر. طبعا مدار الجدي بيعدي على قاره افريقيا ودي عالم قديم. تقع كل الدول التي بها مدار الجدي كل الدول اللي هي بيعدي عليها مدار الجدي تقع عند خط الاستواء. انا مش فاهم ايه السؤال ده، انا مش فاهم، هو نسي يكتب حاجه، السؤال ده غلط عشان هو في حاجه اتنست تتكتب بس. طيب السؤال اللي بعده، يمر مدار السرطان والجدي والاستواء بكام قاره؟ انا عايز الثلاثه دول بيعدوا على كام قاره؟ 3 4 5 6. طيب تعال نحسبها. هو مدار السرطان ده بيعدي على كام قاره؟ بيعدي على 3. طيب مدار الجدي ده بيعدي على كام قاره؟ بيعدي على 3. خط الاستواء بيعدي على كام قاره؟ بيعدي على 3. يبقى هما بيعدوا على 3 قارات، بس طبعا القارات مختلفه، يعني الثلاثه هنا غير الثلاثه هنا غير الثلاثه هنا. في تشابهات بسيطه ان قاره افريقيا بيعدي عليها الثلاثه دول كلهم. طيب تعالى بقى تاني حاجه اللي هي خطوط الطول ودوائر العرض. نمسك خطوط الطول. احنا قلنا دوائر العرض عددهم 180 دائره عرض، صح؟ تمام. خطوط الطول، خلي بالك ان خطوط الطول الضعف، يعني خطوط الطول عددهم 360 خط. عدد خطوط الطول 360 خط، وهي بالطول كده، التانية كانت بالعرض كده. حلو. احنا بنقسم خطوط الطول 180 موجودين في نص الكرة الشرقي و180 في نص الكرة الغربي. طب يا مستر ايه العلامة المميزة للجزء الشرقي والجزء الغربي؟ عملوا خط في النص كده، الخط ده درجته 0 وبنبتدي من هنا العد. لو هتمشي ناحية الشرق بتخش اليمين ده كده بقى، تقعد تعد الخط ده رقم 1، ده رقم 2، ده رقم 3، ده رقم 4، ده رقم 5، كل ده في نص الكرة الشرقي لحد ما توصل لخط الطول رقم 180. حلو. نص الكرة الغربي نفس الكلام. مستر طب والخط ده اسمه ايه؟ يعني احنا عندنا دايرة العرض الرئيسية اسمها خط الاستواء. طب خط الطول الرئيسي اسمه خط جرينتش. وخلي بالك ان خط جرينتش اسمه خط الزمن او بيسموه خط التوقيت الدولي. يعني الثلاث كلمات دول صح. خط جرينتش ده هو خط الطول الرئيسي مفيش غيره. خلي بالك في دوائر عرض رئيسيه كتير، سرطان وجدي واستواء. خطوط الطول هو خط واحد بس، ده اللي معروف، خط جرينتش. ده بيقسم الكره الارضيه جزء شرقي جزء غربي، يبقى ده اللي بيقسم الكره الارضيه لنصين. طيب تعالى اوريك خط جرينتش ده، ولازم تعرف اتجاه الدول بالنسبه للخط ده. يعني مثلا تقع الدوله المظلله باللون الازرق في انهي حته بالنسبه للعالم؟ ادي باللون الازرق اهي، ده دايره الاستواء. هي الدوله اللي باللون الازرق تحت دايره الاستواء ولا فوقيها؟ فوقيها. يبقى معنى كده ان الدوله دي موجوده شمال خط الاستواء. تمام. طيب في عندنا خط هنا اسمه خط جرينتش، نعمله بلون تاني اهو، ده خط الطول الرئيسي. هي الدولة اللي باللون الأزرق موجودة ناحية الغرب من الخط ده ولا ناحية الشرق؟ لا شرق. يعني الدولة اللي بالأزرق دي شرق خط جرينتش. يبقى إذا الدولة اللي بالأزرق دي فين؟ في شمال خط الاستواء وشرق خط جرينتش، يبقى في شمال شرق العالم. يعني الإجابة بتاعتنا شمال شرق العالم. طيب تعالى ناخد الدولة اللي بعديها. تقع الدولة المظللة باللون الأحمر. تعالى نعمل تاني نفس اللي احنا عملناه في الأول. كبر بس الخط ثانية واحدة. طيب الدولة اللي بالأحمر ايه؟ هي موجودة تحت خط الاستواء ولا فوقيه؟ أبص كده، خط الاستواء اللي بالأخضر ده هي فوق، يبقى هي كده شمال خط الاستواء. طب هي موجودة ناحية اليمين ولا ناحية الشمال بإيديك الشمال كده؟ ناحية الشمال يا مصر. يبقى معنى كده إن هي موجودة في نص الكرة الغربي، غرب خط جرينتش. يبقى هي موجودة شمال غرب العالم. طب السؤال اللي بعده، تقع الدولة المظللة باللون الأسود في إيه بالنسبة للعالم؟ أدي اللي باللون الأسود أهي، شاهد اللي هتجاوب.
جدع، جنوب غرب العالم. عارف ليه جنوب غرب؟ ازاي يعني؟ ما خط الاستواء اهو. هي الدوله اللي بيسود دي فوق ولا تحت؟ تحت. ده شمال ولا جنوب؟ جدع اهو. في خط هنا اسمه خط جرينتش، اي حاجه كده شرق اي حاجه كده غرب، يبقى دي كده في الغرب ولا في الشرق؟ بس خلاص. الله، شوف سهله ازاي؟ بقول لك سهله جدا والله. طيب يبقى احنا عندنا جنوب غرب العالم بس كده. طيب الاحداثيات، الخريطه دي بتاعت الاحداثيات هي من اهم الحاجات اللي بتيجي في الامتحان. ايه الاحداثيات دي؟ كل خطوط الطول وكل دوائر العرض معموله على خريطه العالم. يعني بص مكتوب هنا زيرو اللي هو خط جرينتش. ياه ايه ده حلو ده. هتلاقي على فكره مكتوب الارقام كلها، يعني مكتوب هنا صفر، ده خط الطول صفر اللي هو خط جرينتش. اي حاجه كده شرق اي حاجه كده غرب، يعني مكتوب بعديها 15، يعني ده خط الطول رقم 15. مصر هو ليه مش كاتبين 1 2؟ عشان مش هيعرفوا يعملوا كده، هيبقى مليانه قوي خطوط. طيب نفس الكلام هنا في خطوط طول. طيب دوائر العرض هتبقى اكيد بالعرض. دايره العرض الرئيسيه زيرو، زيرو اهو اللي هو خط الاستواء، ده خط الاستواء اللي احنا اتكلمنا عليه من شويه، مكتوب عليه زيرو اهو. يعني انا كده الاحداثيات دي فيها خطوط طول ودوائر عرض. بص بقى في المنهج بيعمل ايه؟ يقول لك ايه؟ الدوله اللي بتلتقي عند خط طول 35 مع التقائها بدايره عرض 30. ايه ده يعني ايه؟ بص بقى تعمل ايه بقى؟ انا دلوقتي مثلا عايز اعرف مين الدوله اللي هي عند دايره عرض 30 مع التقائها بخط طول 135. خط الطول 135 اهو، ما هو مكتوب الارقام اللي هي خطوط الطول بتتكتب فوق او تحت، دوائر العرض بتتكتب من الناحيه دي او من الناحيه دي. يعني انت لازم تركز في الحته دي. خطوط الطول بتتكتب فين؟ الارقام بتاعت خطوط الطول بتتكتب فوق او تحت. طب دوائر العرض بتتكتب على اليمين او على الشمال. حلو. فخط طول 35 اهو، اروح ماشي كده طوالي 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 طوالي. قال لك مع التقائها بدايره عرض 30. ادي دايره عرض 30، اروح ماشي كده طوالي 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 طوالي. هو قصده على دوله مين؟ قصده على استراليا. استراليا هي الدوله اللي بتلتقي بين دائرتي عرض 30 وخط طول 135. فيجي سؤال في الامتحان، هو خط الطول 135 لما بيلتقي مع دايره عرض 30 عندهم حشائش شبه الدوله اللي بتلتقي مع دايره عرض كام وخط طول كام. صار ده موضوع صعب جدا والله خالص. يعني هديك مثال هكتب لك شويه امثله كده وعايزك ترد في الكومنتات. اكتب تحت لما اجي اقول لك ايه؟ دوله تلتقي عند خط طول 60 غربا مع دائرة عرض 15 جنوبا. مين الدولة؟ خط طول 60 غربا. طبعا انا مش عايز ايه شغل متخلفين يقول لك 60 يبقى اهي ده 60 غربا، ده شرقا. خط جرينتش اهو اي حاجه كده شرق، يعني ده كده 60 شرق 75 شرق 90 شرق 105 شرق 120 شرق وهكذا. هتلاقي نفس الارقام دي هنا مكتوب هنا 15 دي غرب 30 غرب 45 غرب وهكذا. هو عايز مين الدوله اللي عندها خط طول 60 مع دايره عرض 15 جنوبا. دور عليها بقى واكتب في الكومنتات مين الدوله دي. تمام. وعايزك تعرف هي الدوله دي موجوده في انهي حته من الكره الارضيه، يعني شمال غرب جنوب شرق جنوب غرب وهكذا. دي الاحداثيات ودي اللي احنا هنتكلم عليها عامه فتره كبيره جدا. هنقعد طول السنه نتدرب على شكل الاحداثيات دي كتير جدا. طيب الرسومات البيانيه هي نفس الموضوع اللي فوق ده اللي هو التقاء خطوط الطول مع دوائر العرض. طبعا احنا هنا نفس الموضوع اللي هو فيه محور سينات ومحور صادات. السينات اللي هي دوائر العرض دي او دي خطوط الطول ودي دوائر العرض. طبعا مستر هي بتتحسب ازاي؟ بص دلوقتي مثلا عندنا مكتوب 30 شمالا، يعني دي دايره عرض اللي هي دي. 35 شمالا اللي هي دايره عرض اللي هي دي. 40 شمالا دايره عرض اللي هي دي. 45 شمالا دايره عرض اللي هي دي. 50 شمالا اللي هي دايره عرض اللي هي دي. مش انا قلت لك الارقام اللي بتتكتب على الجنب دي دايما بتكون دوائر عرض، اللي بتتكتب تحت او فوق دي ارقام خطوط الطول. فسؤال زي ده برضو يقول لك ايه؟ تقع الدوله ج بين دايرتي عرض كام وكام خطي طول كام وكام. دوله ج اهي بين دايرتي عرض كام وكام. انت لو بصيت
ما بين دايره عرض 45 و50. طب وخطي طول كام وكام؟ الخط ده والخط ده اللي هو 45 و50. سهله جدا، ما فيهاش اي حاجه. على فكره دي من اسهل الحاجات اللي بتجي لك اصلا في الامتحانات، وناس كتير جدا تقعد تقول لك دي صعبه جدا. فين الصعب؟ ده عايز الموقع دي بالنسبه لخطوط الطول ودوائر العرض. شوف هي جنب رقمين من هنا عاملين ازاي، وتحتيها رقمين عاملين ازاي، بس كده. تعالى نتكلم النهارده على اول حاجه خالص اللي هو الانهار بتاعه العالم. بص يا باشا، سمي الله الاول كده هتلاقي ان الدنيا سهله جدا. طيب لما نيجي نتكلم على الانهار بتاعه العالم، اول حاجه خالص احنا عندنا الانهار ليها انواع. طيب تعالى نفهم ايه موضوع انواع الانهار دي. تعالى نتكلم على الانهار، نشوف الانهار دي انواعها عامله ازاي. طيب اولا الانهار عامه ليها نوعين، يعني اي نهر في الدنيا ليه نوعين. طب يا مستر هو الانهار، خلي بالك بقى من المعلومتين ثلاثه اللي انا اقولهم لك. اولا الانهار الميه بتاعتها عذبه، يعني اي نهر طالما قلت لك ان ده نهر اعرف ان ميته ميه عذبه، دي اول حاجه. تاني حاجه لازم تعرفها ان اي نهر في الكون بيبقى ليه حاجه اسمها منبع يعني بدايه، وليه حاجه اسمها مصب يعني نهايه. يبقى كده في معلومتين على الانهار انا عرفتهم، اي نهر ميته عذبه، واي نهر ليه منبع وليه مصب. خد التالتة برضو، ودي تعتبر من الحاجات اللي هي المهمه جدا جدا اللي انت لازم تسمعها، ان الانهار عامه مصدرها واحد. يعني ايه مصدرها؟ يعني الميه بتاعت النهر دي جت منين؟ ما سالتش نفسك هي الميه بتاعت النهر دي جت منين؟ ميه النهر دي هي ميه امطار في الاساس، يعني اي نهر ميته هي ميه امطار. طب يا مستر ده بيحصل ازاي؟ تعال اقول لك الاول انواع، واقول لك الدوره اللي بتمشي فيها عامه المياه بتاعت الانهار من بدايتها لحد نهايتها. طيب في عندنا انهار، النوع الاولاني اسمها انهار محليه. يعني ايه نهر محلي؟ هو نهر من اوله لحد اخره جوه دوله واحده، ما بيخرجش منها خالص. يعني هو النهر اوله في الدوله الف، طب اخره في الدوله الف، فهو اوله واخره جوه دولتك، ده ما بيعملش مشاكل. عشان كده بنقول انه نهر يجري من منبعه يعني البدايه بتاعت النهر حتى مصبه اللي هي نهاية النهر داخل دولة واحدة، فلا يثير مشكلات. يبقى النهر اللي أوله وآخره جوه دولتك ده اسمه نهر محلي، وده ما يعملش مشاكل. أما ليه اللي يعمل مشاكل؟ النهر الدولي. الأنهار الدولية هي اللي تعمل مشاكل. هو إيه النهر الدولي ده؟ النهر الدولي ده هو نهر بيمر بعدة دول، وزي ما احنا هنشوف كمان شوية. يبقى خلي بالك الأنهار ليها نوعين، في أنهار محلية، في أنهار دولية. الانهار المحليه ما تعملش مشاكل. ليه؟ نهر اوله عندك واخره عندك برضه، يبقى هو نهر من منبعه حتى مصبه جوه دوله واحده، يعني من اوله لاخره في دوله واحده، فما يعملش مشاكل. انما الانهار الدوليه بتعدي على كذا دوله، فدي ممكن تعمل مشاكل. بس خلي بالك ان في شبه ما بين الانهار المحليه والانهار الدوليه، ان هما الاثنين اولا المياه بتاعتهم مياه عذبه، دي اول حاجه. الاثنين المصدر بتاع الميه هي ميه امطار، سواء هنا او هنا. يعني خلي بالك. طبعا مستر ماشي، خلي بالك ان اي نهر ليه منبع وليه مصب. بص عمال اعيدها لك ليه. جت سنه 22 وجت سنه 24 مرتين. الاسئله بتاعتها بتبقى قويه، فلازم تركز في حته ان النهر اوله اسمه ايه واخره اسمه ايه. طيب المنبع بتاع النهر اسمه حوض اعلى، يعني كده المنبع بتاع النهر اللي هو بداية النهر اسمه حوض ايه؟ اعلى. طب حلو. طب اخر النهر خالص اللي هو المصب بتاع النهر اسمه حوض ادنى. مستر طب انا مش فاهم يعني ايه، ليه مسمين ده حوض اعلى وده حوض ادنى؟ تعالى ارسم لك رسمة كده وبص عليها كويس عشان تفهم. بص الرسمة اللي قدامك دي يا جماعة الرسمة بتاعت اي نهر في الدنيا. فانا عايزك بقى تمشي معايا واحده واحده كده في الانهار عشان تبقى فاهم هو النهر ازاي بيبتدي. طيب اولا اللي قدامك اللي انا هعمله لك ده، دي حته ارض زراعيه اللي هي باللون الاخضر اهي، دي حته ارض زراعيه ودي حته ارض زراعيه. تمام، دول حتتين ارض زراعيه. حلو كده. مكتوب هنا ان في بحر اهو، مكتوب بحر. تمام. اللي فوق هناك ده اللي انا عامله لك باللون الاحمر ده جبل.
ميه النهر بتيجي ازاي؟ بص بقى، هي دي يا جماعه الدوره عامه بتاعه الامطار وازاي بتخش وبتخرج. لان انت عندك في تانية ثانوي كنت انت واخد ان في حاجه اسمها مدخلات ومخرجات النظام البيئي. طب حلو. اولا دي سحب اهي، سحابه وسحابه. السحب دي بتنزل امطار. طيب هي بتنزل امطار فوق ايه؟ فوق الجبل. يعني خلي بالك الامطار بتنزل على الجبل. حلو. طب لما المطر ينزل على الجبل هل هو يستقر فوق الجبل؟ لا، مش هيستقر فوق الجبل. اما ايه اللي هيحصل؟ هينزل. يعني مثلا اديك مثال، دلوقتي دي ازازه ميه. حلو. فانا فتحت ازازه الميه دي ودلقتها على دماغي. انا اتخيل ان انا دلقتها على دماغي، تمام؟ يعني مسكت ازازه الميه دي ورحت عاملها كده. هل الميه اللي انا هدلقها هنا هتستقر هنا؟ اكيد لا. امال ايه اللي هيحصل؟ تلاقي الميه بدات تنزل بقى، تنزل هنا شويه وهنا شويه وورا هنا شويه ومش عارف هنا شويه كده. ده طبيعي. فانا اتخيل ان دي ميه مطر، الميه دي هتنزل على الجبل. لما تنزل على الجبل اكيد الميه بتاعت الامطار دي هتبتدي تنزل. حلو تمام. يبقى الميه هتبتدي ان هي تتساقط وتنزل فوق الجبل. لما تنزل على الجبل هتبتدي ان هي تنحدر في حاجه اسمها اوديه، وادي جبلي، اللي هي الفتحات اللي ما بين الجبال. تمام. وبعدين هتبتدي تنزل تعمل مجرى نهر. ادي ده النهر اهو. بس يعني ده النهر. ايه ده يا مستر؟ يعني هو النهر كده؟ اي نهر بدايته كده. اي نهر بدايته بتبقى عند حته اسمها الجبال. ودي هناخدها عندنا في الوحده الثانيه، حاجه اسمها خط تقسيم المياه. حلو. فالامطار بتنزل على الجبل، تتزحلق، تبتدي تعمل النهر ده. حلو. طيب يعني هنا المنبع بتاع النهر هو مطر. ده المنبع. طيب المطر بينزل على ايه؟ على الجبل. طب هو المطر بيجي منين؟ من السماء. طب والجبل فين؟ مكان في مكان عالي برضه. عشان كده سمينا المنبع حوض ايه بقى؟ ادنى ولا اعلى؟ اعلى. ما هي المطر بتيجي، يعني بص انت حتى لو مش فاهم حاجه خالص، المطر فين؟ المطر بتيجي من تحت لفوق ولا من فوق لتحت؟ المطر بتيجي من فوق يا مستر، ما بتنزل من فوق، صح كده؟ مش المطر لما بينزل من فوق؟ جاي من فوق، اعلى اعلى. يبقى منبع النهر حوض اعلى، المنبع حوض اعلى، مفيهاش مشاكل. يبقى كده احنا عندنا المنبع بتاع النهر بنسميه حوض اعلى، لان دايما النهر منبعه بيبقى من على الجبال. يبتدي يمشي الميه في النهر، الناس بقى بتعمل ترع وتسقي الاراضي بتاعتها، واللي يشرب واللي يعمل وهكذا. وبعد كده في الاخر النهر يفضل يمشي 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 لحد ما يصب ميته جوه البحر. ايه ده يا مستر؟ هي الانهار ميتها في الاخر بتترمي في البحر؟ اه طبعا. لو ما استفدتش منها بتترمي في البحر. عندنا مثلا في مصر ميه نهر النيل دي تفضل ماشيه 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 لحد ما تترمي في البحر المتوسط. لو انت رحت راس البر هتلاقي ان الميه المالحه والميه العذبه جنب بعض. يعني عايزك تبص عليها بعينك. يبقى يا مستر انت عايز تقول ان المصب بتاع النهر اسمه حوض ادنى، النهر نفسه اسمه حوض اوسط، عشان ما تنساش. تمام. يعني يا مستر انا فهمت حاجه كده. النهر ليه منبع، ومنبع النهر دايما من مكان عالي، فعشان كده بنقول المنبع حوض اعلى. حوض اعلى. تمام. المصب بتاع النهر بيصب في البحر، البحر ده اللي هو المصب بتاع النهر اسمه حوض ادنى. خلي بالك المعلومه دي، مصب النهر عندنا في المنهج اسمها مياه داخليه، ودي هناخدها في الوحده الثانيه. يبقى خليك فاكر الجمله ان اي نهر المصب بتاعه لما بيصب ميته في البحر اسمه مياه داخليه. تمام. طيب تعالى نشوف شويه انهار كده من اللي عندنا في المنهج. طبعا يا جماعه دي الانهار اللي في العالم كله، هناخدها واحده واحده. هنبتدي بالانهار اللي في قاره افريقيا. عايزك بقى تمشي معايا واحده واحده وتشوف النهر عامل ازاي. اول نهر عندنا، وده جه يا جماعه في دفعه 2022 دور اول. خلي بالكم لازم تعرف الانهار اولها فين واخرها فين. طيب النهر اللي عندنا ده اسمه نهر النيجر، البدايه بتاعته من دوله غينيا. يعني اول دوله هو بيعدي عليها هي دوله غينيا. بالمناسبه احنا عندنا في المنهج في كذا دوله اسمها غينيا. في غينيا بس عادي اللي هي عاصمتها اسمها كوناكري، في دوله اسمها غينيا بيساو، في دوله اسمها غينيا الاستوائيه، في دوله اسمها غينيا الجديده. يعني عندي 4 اسمهم غينيا. فانت لما تيجي تحدد تقول غينيا ايه؟ غينيا بس من غير حاجه. فهو المنبع بتاعه في دوله غينيا. بيبتدي النهر يمشي واحده واحده. تعالى نمشي مع النهر واحده واحده. يعدي على دوله غينيا اهو، تحس ان هو بيقسم دوله غينيا.
طب وبعدين بيبتدي يخش دولة مالي. خلي بالك ان دولة مالي دي هي دولة محبوسة، يعني مش بتبص على بحر. يبقى هو كده بيعدي على اوله غينيا، بعد كده بيعدي على دولة مالي. تمام. بعد كده بيخش دولة النيجر اهو. يبقى هو كده كان معدي على مين بقى من الاول؟ اوله غينيا، ده البداية، دي المحطة. ثانية واحدة، يعني انا ممكن اقول على دولة غينيا انها منبع نهر النيجر. غينيا دي هي المنبع، يعني غينيا دي هي الحوض الاعلى لنهر النيجر عشان ما انساش. طيب، وعدى على غينيا، عدى على مالي، عدى على النيجر، وبعدين بيبتدي يبقى حدود سياسيه ما بين بلدين، والحته دي مهمه جدا. بيبقى حدود ما بين دوله بنين والنيجر. يعني بيجي يقول لك هو نهر النيجر يمثل حد سياسي بين دولتي نقط ونقط، النيجر وبنين. مستر يعني ايه حد سياسي؟ بص، انا قاعد دلوقتي في شقه، اللي بيفصل ما بيني وما بين الشقه اللي جنبي حيطه. انت عارف ان في دول بيفصل ما بينها وما بين الدول اللي جنبها انهار؟ ازاي يعني؟ يعني اخر الدوله تلاقي نهر بيفصلك عن الدوله اللي جنبك. امريكا كده، امريكا على فكره اخرها خالص نهر، لو عديت النهر تخش دوله تانية اسمها المكسيك، وهكذا. يبقى خلي بالك ان نهر النيجر ده حدود بين النيجر وبنين، لازم اكتبها اهو. احنا عندنا نهر النيجر حد سياسي بين النيجر وبنين. تمام، كمل يا مستر. وبعد كده النهر يفضل مكمل يخش دولة نيجيريا، وفي الآخر خالص بيصب في خليج اسمه خليج غينيا. خليج غينيا ده يا جماعة ده بتبص عليه دولة نيجيريا مش النيجر. طب عد الدول كده اللي عدى عليه. غينيا ادي واحد اللي هي المنبع، مالي اتنين، عندنا كمان بيعدي على النيجر تلاتة، بنين أربعة، نيجيريا خمسة، بيعدي على 5 دول. خلي بالك منبعه في غينيا، المصب في خليج غينيا اللي عند دولة نيجيريا. نهر النيجر مكتوب اهو مصبه اللي هو الحوض الأدنى في خليج غينيا اللي عند نيجيريا. بيعدي على غينيا واحد، ومالي اتنين، النيجر تلاتة، بنين أربعة، نيجيريا خمسة، بيعدي على 5 دول. طيب، النهر اللي بعديه. بصوا يا جماعه، النهر اللي بعديه ده برضو من الانهار اللي بعتبرها ان هي من الانهار المهمه جدا. هو ما جاش ولا مره في الامتحانات، بس ممكن يجيبها السنه دي. النهر ده يا جماعه اللي هو نهر اسمه نهر الزنبيزي. صار اسمه نهر ايه؟ اسمه نهر زنبيزي. طيب، نهر الزنبيزي ده تعال نشوف بدايته فين نهايته فين. اولا يا جماعه نهر الزنبيزي هو بدايته في دوله ما بين دوله زامبيا والكونغو الديمقراطيه. يعني المنبع عند دولة زامبيا على حدود الكونغو الديمقراطية. حلو. أول دولة هو بيعدي عليها زامبيا، هو اسمه زمبيزي. زامبيا زمبيزي، اسمه غبي شوية، زمبيزي. طيب، نهر الزمبيزي ده بيعدي على الكونغو الديمقراطية، وبعد كده بيخش على دولة أنجولا. يبقى خلي بالك هو عدى على زامبيا، عدى على الكونغو، عدى على أنجولا، بعد كده بيكمل جوه دولة زامبيا، وبعد كده بيبقى حدود. بس يعني النهر هنا حدود ما بين مين ومين؟ ما بين دولة زامبيا، خلي بالك من المعلومة دي، ما بين دولة زامبيا وما بين دولة ناميبيا. يعني هو كمان بيعدي على ناميبيا، وبيعدي على حتة صغيرة من بوتسوانا 5، وبيبقى حدود سياسية ما بين زامبيا وزيمبابوي كده 6، وبيخش كمان على دولة موزمبيق ادي كده 7 دول. يعني نهر الزنبيزي ده بيعدي على 7 دول. تعالى يا بس نجيب المصب والمنبع، اهم حاجه تعرف اوله واخره. اول النهر في زامبيا، يعني هو بينبع على الحدود ما بين زامبيا وكونغو، ده المنبع، ده الحوض الاعلى. طب الحوض الادنى اللي هو المصب بيصب عند دوله موزمبيق، بيصب في المحيط الهندي. يعني هو بيصب في المحيط الهندي. يبقى انا عرفت كده ان هو بيعدي على 7 دول. او بص، بيعدي على زامبيا، ادي اول دوله عدى عليها. بعد كده تاني دولة عدى عليها بعد زامبيا هي الكونغو الديمقراطية. عدى كمان على دولة أنجولا، عدى كمان على دولة ناميبيا، عدى على دولة بوتسوانا، عدى على موزمبيق، عدى على زيمبابوي، طبعا الكونغو الديمقراطية. على فكرة نهر الزنبيزي ده هو من الأنهار المهمة، لازم تعرف إن هو نهر دولي.
طالما هو بيعدي على كذا دوله يبقى دولي. طبعا مستر ماشي. ايه الشبه ما بين الاثنين دول؟ ما بين نهر النيجر ونهر الزنبيزي، ان نهر النيجر هو نهر دولي، نهر الزنبيزي هو نهر دولي. حلو. يعني ايه نهر دولي؟ بيعدي على كذا دوله. خلي بالك ان نهر النيجر يعتبر حدود ما بين النيجر وبنين، يبقى هو على الحدود ما بين النيجر وما بين بنين. حلو. طب النهر الزنبيزي برضه على الحدود ما بين مين ومين؟ زامبيا وناميبيا اهي، وما بين زامبيا وزيمبابوي اهي. يبقى هما الاثنين يستخدموا كحدود سياسيه، يبقى دي انهار دوليه تستخدم كحدود. تمام. طبعا مستر ماشي. في انهار تاني في افريقيا؟ طبعا نهرين تانيين في افريقيا، نهر اسمه نهر الاورنج، ونهر التاني اللي هو نهر الكونغو. وركز جدا في الانهار دي. نهر الاورنج ده اولا هو بيعدي على دوله صغيره جدا جدا في افريقيا اسمها ليسوتو، والمنبع بتاعه في دوله ليسوتو. مستر هي الدوله اسمها ايه؟ على فكره دي اكتر دوله في السنه هتحفظها، لان دوله ليسوتو احنا واخدينها عندنا او هناخدها في المنهج ان هي دوله جيب. دوله جيب يعني هي دوله جوه دوله تانية. تمام. طيب المنبع بتاعه في دوله ليسوتو، يبتدي ان هو يعدي على دوله جنوب افريقيا، يعدي على دوله جنوب افريقيا، يعدي على دوله جنوب افريقيا لحد ما يبقى حدود ما بين جنوب افريقيا وناميبيا. يعني هو بيعدي على 3 دول بس، بيعدي على ليسوتو وجنوب افريقيا وناميبيا بس. طب مصر المصب بيصب في المحيط الاطلنطي، يعني الحوض الادنى محيط اطلنطي. طب مصر طب والحوض الاعلى في دوله ليسوتو، يبقى انا المفروض استنتج ان دوله ليسوتو عندها جبال كتيره، مش هو منبع النهر عند الجبل صح؟ يبقى كده دوله ليسوتو انا استنتجت كده ان هي عندها جبال. حلو. تعالى اخر نهر عندنا في افريقيا. طبعا مستر ما اتكلمش على نهر النيل ليه؟ نهر النيل يا جماعه كده كده احنا اتكلمنا عليه ان هو بيصب في البحر المتوسط وبيعدي على 11 دوله، فكده كده مش هتكلم عليه. طيب وكمان هو عندنا في المنهج كده كده ان احنا نتكلم عليه براحتنا. نهر الكونغو. طيب تعالى نبتدي كده بنهر الكونغو. نهر الكونغو بينبع على الحدود ما بين زامبيا والكونغو، بيمشي جوه الكونغو لمسافات طويله جدا جدا جدا، وبعد كده بيبقى حدود ما بين الكونغو والكونغو الديمقراطيه. سوري، هو في دوله اسمها الكونغو ودوله اسمها الكونغو الديمقراطيه؟ في دولتين في افريقيا باسم الكونغو، في الكونغو بس وفي الكونغو الديمقراطيه، ودي ليها عاصمه ودي ليها عاصمه، ودي ليها شكل ودي ليها شكل. هوريها لك على الخريطه كمان شويه. طيب لو كملت كده بيبقى حدود ما بين دوله انجولا وما بين دوله الكونغو، يعني هو بيعدي على الكونغو والكونغو الديمقراطيه وانجولا وحته من زامبيا اللي هي البدايه، بيعدي على زامبيا، الكونغو الديمقراطيه، انجولا. المصب بتاعه في المحيط الاطلنطي. خلي بالك نهر الاورنج شبه نهر، خلي بالك من الاسامي، نهر الاورنج شبه نهر الكونغو، ان هما الاثنين المصب بتاعهم واحد، هما الاثنين بيصبوا في المحيط الاطلنطي، ده محيط اطلنطي ده محيط اطلنطي. تمام. دول اللي في افريقيا اللي علينا ان احنا ندرسه. طيب بعد كده عندنا امريكا الشماليه. الانهار اللي في امريكا الشماليه اللي هتكلم عليهم في نهرين، انهار محليه وفي انهار دوليه. تعال نمسك اول نهر محلي. في نهر اسمه نهر الميسيسيبي. خلي بالك ده مشهور جدا عندنا في المنهج، هنتكلم عليه كتير قوي. نهر الميسيسيبي ده هو نهر محلي. محلي يعني ايه؟ ما بيعملش مشاكل، اوله في امريكا اخره في امريكا. يعني يا مستر انت بتقول ان هو بيمر داخل دوله واحده اللي هي امريكا. نهر الميسيسيبي ده محلي ما بيعملش مشاكل، اوله هنا في امريكا يفضل ماشي جوه امريكا وبيصب برضه ناحيه امريكا، بيصب في خليج اسمه خليج المكسيك اللي خدناه من المحاضره اللي فاتت، خليج المكسيك. يبقى نهر الميسيسيبي ده نهر محلي بيعملش مشاكل، صب في خليج المكسيك. حلو. طيب النهر الثاني، في نهر عندنا اسمه نهر سانت لورنس، نهر محلي برضه، نهر دولي انا اسف، نهر دولي. المحل يا جماعه اسمه نهر نيلسون، لسه هنتكلم عليه كمان شويه. نهر سانت لورنس ده ولازم تركز فيه، اللي هو الحته دي ما بين بحيره انتريو لحد الخليج ده، الحته اللي بالازرق دي. طيب النهر ده يا جماعه كان عليه مشكله جامده جدا في النماذج الاسترشاديه السنه اللي فاتت، ان في ناس كتيره ما كانتش تعرف ان في نهر
ما بين دولة كندا وما بين امريكا. اللي عندنا في المنهج ان ما بين كندا وما بين امريكا في بحيرات اسمها البحيرات العظمى، اللي هم ايه بقى؟ اللي هي بحيره انتريو اللي هي دي، بحيره ايري، بحيره هورن، بحيره ميتشيجن، بحيره سوبيريور. فالناس كلها تقول لهم ما بين كندا وامريكا ايه؟ يقول لك بحيرات. يا ابني ما بين كندا وامريكا ايه؟ يقول لك بحيرات. انا عايز اقول لك ان كمان ما بين كندا وامريكا في نهر، اللي هو ده. النهر ده اسمه نهر سانت لورنس، وبيفصل ما بين امريكا وما بين كندا. بس في ناس كتيره ما تعرفش المعلومه دي. وعلى فكره نهر سانت لورنس بيصب في خليج هنا اسمه خليج سانت لورنس. احفظه مره واحده. بس ده نهر دولي؟ اه طبعا. ما هو بيفصل ما بين كندا وما بين امريكا، يبقى دولي. ما هو كده ما بين دولتين، يبقى نهر سانت لورنس هو نهر دولي بيصب في خليج سانت لورنس على المحيط الاطلنطي. وخلي بالك ان هو ما بين كندا وما بين امريكا. تعال بقى عند النهرين الاخرانيين في امريكا الشماليه اهو يا جماعه. نهر نيلسون، وده نهر محلي موجود جوه كندا، خلي بالك منه. نهر نيلسون ده يا جماعه هو نهر محلي موجود جوه كندا، وبيصب في خليج اسمه خليج هيدسون. قلنا الحصه التاسيسيه الاولى لما قلت لك ان في خليج في كندا اسمه خليج هيدسون. او نهر نيلسون ده اوله في كندا وبيصب في خليج هيدسون اللي في كندا، هو نهر محلي. طيب اخر نهر ده يا جماعه اكتر نهر هنتكلم عليه في المنهج في الوحده الثانيه. نهر اسمه نهر الريو جراند، ولازم تركز فيه جدا. ادي نهر الريو جراند اهو. نهر الريو جراند هو حد سياسي ما بين امريكا وما بين المكسيك. امريكا فوق ايه؟ المكسيك تحت ايه؟ النهر ده ما بينهم هما الاثنين. طبعا ده نهر دولي. في هنا سؤال مهم جدا: ايه الشبه ما بين الحدود الجنوبيه لامريكا والحدود الشماليه لامريكا؟ جنوب امريكا حدودها مع المكسيك نهر اسمه ريو جراند. طيب حدود امريكا الشماليه مع كندا نهر اسمه نهر سانت لورنس. خلي بالك شمال امريكا في نهر بيفصلها عن كندا اسمه سانت لورنس. جنوب امريكا في نهر اسمه ريو جراند بيفصلها عن المكسيك. خلي بالك من الحته دي. نهر الريو جراند ده يا جماعه اولا بيصب في خليج المكسيك، وده حدود ما بين المكسيك وما بين امريكا. ما تنساش بقى خليج المكسيك كم نهر بيصب فيه؟ لو فكرنا كده كم نهر بيصب في خليج المكسيك؟ 2. نهر الميسيسيبي اللي هو محلي، ونهر الريو جراند اللي هو دولي. فخلي بالك من الحته دي عشان الحته دي تعتبر من الحاجات اللي هي المهمه جدا في المنهج. طيب نيجي عند امريكا الجنوبيه. لما نيجي نتكلم عن امريكا الجنوبيه احنا عندنا انهار كتيره جدا، زي مثلا نهر الامازون. طبعا يا جماعه نهر الامازون ده هو نهر دولي بيعدي على كذا دوله وبيخش جوه كذا دوله، وهو من اكبر الاحواض النهريه اللي موجوده في العالم. نهر الامازون ده نهر دولي. طبعا مصر هو المصب بتاعه فين؟ خلي بالك من المصبات. طبعا هو بيصب في المحيط الاطلنطي، يعني هو ينبع من الجبال. في جبال هنا اسمها جبال الانديز هنشرحها برضو عندنا في المنهج. ينبع منها يبتدي ان هو يتجه ناحيه الشرق، بيصب فيه المحيط الاطلنطي. يعني ده المصب بتاعه، ده المصب. طيب بيعدي على دول كتيره جدا، يعني هو بيعدي على البرازيل، كولومبيا، بيرو، ليه روافد كتيره جدا في باقي الدول. طيب في نهر كمان اسمه نهر برانا. نهر برانا ده يا جماعه هو نهر برضه دولي، برضه بيصب فيه المحيط الاطلنطي وبيعدي على البرازيل والارجنتين وباراجواي. يمكن ده ما بيعتمدش عليه قوي. هو اكتر نهر بيجيبه في امريكا الجنوبيه هو نهر الامازون. طيب نيجي عند انهار قاره اسيا. بص يا باشا، في عندنا نهر مهم جدا اسمه نهر الجنج. نهر الجنج ده بينبع من عند جبال الهيمالايا ويمشي جوه دوله الهند. جوه دوله الهند بيعدي على دوله بنجلاديش وبيصب في خليج هنا اسمه خليج البنغال. خليج البنغال. طيب مصر هو ده نهر دولي ولا محلي؟ بصوا يا جماعه، بعض الكتب كاتبه ان هو نهر محلي وبعضها كاتب ان هو دولي. بس هو صح ان هم كانوا كاتبين ان هو نهر محلي، لان هو فعلا كان محلي، لان دوله بنجلاديش ما كانتش موجوده زمان فكان اسمها الهند برضه. لكن دلوقتي حاليا لا، هو نهر دولي، يعني بيعدي على كذا دوله، لان هو بيعدي على الهند وبنجلاديش. طيب الانهار الثانيه في قاره اسيا، وخلي بالك منهم، نهر اسمه اوب، ونهر اسمه يانسي، ونهر اسمه لينا. اوب،
يانسي، لينا. اوبو يانسي ولينا. اوبو يانسي ولينا هي انهار موجوده في شمال روسيا، وهي متجمده وملهاش لازمه. يعني دي من الانهار المحليه اللي موجوده في روسيا بس ملهاش لازمه خالص. طيب اخر كام نهر معانا؟ في 3 انهار في الصين. 3 انهار اللي في الصين دول كلهم انهار محليه، اولهم في الصين اخرهم برضه في الصين. في نهر اسمه هوانج هو، ده نهر محلي في الصين. في نهر اسمه اليانجتسي، برضه ده نهر محلي موجود في الصين. في نهر اسمه سيكاينج، ده نهر محلي برضه موجود في الصين. كل دي انهار محليه داخل دوله الصين. طيب اخر حاجه هقولها لك في حصتنا النهارده عشان ما اطولش عليك، مصطلحات. بعض المصطلحات اللي بتجيلك وانت عامه في منهج الجغرافيا لازم تعرفها. طيب اول كلمه عندنا مثلا كلمه مورفولوجي. يعني ايه مورفولوجي؟ كلمه مورفولوجيا يعني مساحه او شكل او موقع. يعني انت بعد كده لما تلاقي كلمه مورفولوجيا، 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 مورفولوجيا دي يعني مساحه او معناها شكل او معناها موقع. فلما يجي يقول لك مورفولوجيا مصر، هو قصده على مساحه مصر او شكل مصر او موقع مصر، حاجه من الثلاثه. فلازم تركز في كلمه مورفولوجيا. في كلمه شبهها، كلمه اسمها جي مورفولوجي. ايه ده يا مستر؟ طب ما هي مورفولوجيا. لا، ما هي مكتوبه مورفولوجيا بس هتحط قبليها جي. جي مورفولوجيا. جي مورفولوجيا يعني مساحه. جي مورفولوجيا يعني عوامل التعريه. ايه عوامل التعريه دي؟ لما بيحصل في النهر فيضان او بيحصل في النهر ارساب او بيحصل في النهر نحت، عوامل تعريه. مستر هو احنا عندنا في المنهج كده طبعا. عارف نهر الريو جراند اللي كان ما بين امريكا ومكسيك اللي احنا لسه قايلين عليه من شويه؟ ده تعرض لعوامل جيومورفولوجيه، عوامل تعريه. الميه مشيت جامد جدا لدرجه ان الميه اخذت جزء من الطمي اللي موجود، الطينه اللي موجوده في النهر حطيتها في مكان تاني فغيرت اتجاه النهر. يعني يا مستر عوامل جيومورفولوجيا يعني عوامل تعريه؟ احفظها كده. مورفولوجيا يعني مساحه، لو زودت كلمه جيومورفولوجيا يعني تعريه، يبقى جيومورفولوجيا يعني تعريه، مورفولوجيا بس يعني مساحه. تمام. كلمه جيولوجي. جيولوجي يعني صخور الارض. في ماده اصلا في ثالثه ثانوي بس علمي اسمها جيولوجيا اللي هي بتدرس صخور الارض. في كلمه برضو جنبها كده في ناس مش بتركز فيها قوي، كلمه ايديولوجي. جيولوجيا يعني صخور ارض، طب ايديولوجي؟ ايديولوجيا يعني فكر، يبقى كلمه ايديولوجي يعني فكري. فالافكار اسمها ايديولوجيه، الفكر اسمه ايديولوجي. يبقى خلي بالك، المورفولوجي يعني مساحه او شكل او موقع، جي مورفولوجي يعني عوامل تعريه. لما اجي اقول لك جيولوجي يبقى صخور ارض. طيب في عندنا كلمه اسمها ارخبيل. ايه ارخبيل دي؟ ارخبيل يعني جزر، مجموعه جزر. فلما اجي اقول لك ارخبيل اليابان، ارخبيل الفلبين، ارخبيل يعني جزر. طيب عندنا كمان كلمه ديموغرافي. ديموغرافي يعني سكان. يعني لما اجي اقول لك ديموغرافي يعني ايه؟ ديموغرافي يعني سكان. ديموغرافي، ديموغرافي، اكتبها كده، ديموغرافي، ديموغرافي، ديموغرافي. تمام. كلمه اثنوغرافي. في ديموغرافي يعني سكان، اثنوغرافي، اثنوغرافي يعني دين ولغه، دين ولغه يعني اثنوغرافي. دي بعض المصطلحات اللي احنا نحتاجها. فاضل بس حاجه اخيره اقول لك عليها وكده نكون خلصنا. تعالوا بقى ناخد الحته اللي هي اللي فاضله، ودي الحته المهمه جدا اللي هي يا جماعه بتتكلم على حاجه اسمها التزامن. طيب التزامن ده لازم تعرف الفرق ما بين كل الحاجات اللي انا هكتبها على البورد كمان شويه. يعني ايه كلمه عقد؟ ويعني ايه كلمه الالفيه؟ مستر وهدي هتفرق معانا في حاجه يعني؟ طيب تعالى نتعلم حاجه انا وانت دلوقتي جامده جدا. طبعا في ناس كتيره مش عارفه الفرق ما بين العقد والالفيه، ودي يا جماعه تعمل لنا مشاكل قدام شويه. طيب لما اجي اقول لك مثلا عندنا في حاجه اسمها معاهده باريس، اتعملت سنه 1856، دي واحد. لما اجي اقول لك اتعمل عندنا حاجه في المنهج اسمها مؤتمر الصلح
وده كان في باريس سنه 1919. طيب الامتحان بيعتمد على ايه؟ بيعتمد ان هو ما يقولكش الحاجه كده دايركت. يعني مثلا ما انا اقول لك ايه، معاهده باريس اتعملت سنه كام؟ طب ما انا هحفظ الرقم. مش بيجيبها لك كده، بيجيبها لك بحاجه اسمها العقود والالفيات، فلازم تكون عارف يعني ايه عقد ويعني ايه الفيه. طب يا مستر هو ايه العقد ده؟ طيب بالراحه. اولا الالفيه معناها 1000 سنه، اسمها الفيه، فهي 1000 سنه. طيب احنا من بدايه الخلق لحد دلوقتي بالعصور الميلاديه، احنا وصلنا للالف الكام؟ احنا دلوقتي يا مستر في 2025، يعني انت كده داخل على الالفيه الثالثه. طيب في عندنا حاجه اسمها الفيه اولى، في عندنا حاجه اسمها الفيه ثانيه، في عندنا حاجه اسمها الفيه ثالثه، مفيش غيرهم عشان ما توجعش قلبك. يعني الفيه اولى يا ثانيه يا ثالثه. انا لما اجي اقول لك ايه سنه 1000، وركز كده، 1856 دي الالفيه الكام؟ استنى بقى. الالفيه الاولى اللي هي بتبتدي من صفر لحد 999. اي رقم ما بين الصفر لحد 999 اسمها الفيه ايه؟ اولى. يعني لما اجي اقول لك ايه سنه 571 ده كان عامل فيل. 571 500 سنه 500، يعني من اول صفر لحد 900. تمام؟ يبقى دي اسمها الفيه اولى. من صفر ل 999 الفيه اولى. تمام. طب الالفيه الثانيه من اول سنه 1000 لحد سنه 1999. يعني مثلا بقول لك معاهده باريس كانت سنه 1800، مالكش دعوه بالرقمين اللي بعديه. طيب مؤتمر الصلح كان 1900 مثلا. اجي اقول لك اتعملت عندنا كمان اتفاقيات كتيره سنه 2003. 2000 بص انت اللي بتنطقه الاول ايه؟ 1800 1900 2000. تمام؟ اي رقم من اول 1000 ل 1999 دي اسمها الفيه ثانيه. طب الالفيه الثالثه اللي هو من اول 2000 لحد 2999 اللي ما حدش فينا هيوصل لها، اكيد كلنا هنكون ميتين. طيب تعالى اقول لك حاجه مهمه جدا. تعالى ناخد مثال مثلا. مولوده سنه كام؟ 2003. شهد مولوده عام 2003. طيب تلاقي الحمار يقول لك ايه 2003. طيب مستر هي 2003 ده رقم ما بين كام وكام؟ 2003 2000 انت عمال تقول 2000. تمام؟ اكيد مش الفيه اولى، لان الالفيه الاولى من اول صفر لحد سنه 900. هي ما اتولدتش في سنه 900. ما لو اتولدت في سنه 900 يبقى دلوقتي عندها كام؟ ده عندك كتير قوي. طيب الالفيه الثانيه برضو ما تنفعش، لان الالفيه الثانيه من 1000 ل 1999. هي اتولدت بعد الارقام دي اتولدت سنه 2003. 2003 يبقى هي كده اتولدت في الالفيه الثالثه. يبقى شهد دي اتولدت في الالفيه الثالثه. في الالفيه الثالثه. انا اتولدت سنه 1990. انا في الالفيه كام بقى؟ ثانيه. انا في الالفيه الثانيه، لان انا 1900 1900 1900. فهمت حاجه؟ يبقى انا لازم اعرف يعني ايه موضوع الفيات. اي رقم من صفر ل 999 اي سنه في السنين دي يبقى الفيه اولى. من اول 1000 ل 1999 اي رقم ما بين السنين دي الفيه ثانيه. من بعد ال 2000 الفيه ثالثه. طيب العقود بقى هي دي اللي بتلخبط. ركز في العقد. في عندنا حاجه اسمها عقد اول، عقد تاني، عقد تالت، عقد رابع، عقد خامس، عقد سادس، عقد سابع، عقد ثامن، عقد تاسع، عقد عاشر. هم 10 بس. مستر هو يعني عقد 10 سنين. طيب تعال نبدأ بالعقد الأول. العقد الأول بيبتدي من صفر لحد 9. صفر 1 2. مستر هو احنا بنبتدي نعدي من صفر؟ اه طبعا يا جماعه. في حاجه اسمها السنه الصفريه. هو انت لما بتتولد معلش تتولد مش بتحتفل بعد سنه بعيد ميلادك الاولاني؟ يعني انت اتولدت زيرو صح كده؟ طيب بعد سنه بتحتفل برقم واحد. طب ما بين زيرو وواحد ده مش كان في حاجه؟ مش كان عندك شهر وبعد كده شهرين 3 4 لحد ما وصلت للسنه؟ صح كده؟ ولا انت سنه على طول؟ يعني اتولدت كده انت عندك سنه؟ اكيد لا. صح؟ يبقى من صفر لواحد ده رقم. طيب العقد الثاني اللي هو بيبتدي من 10 لحد 19.
طب التالت من 20 لحد 29. طب الرابع من 30 لحد 39. طب الخامس سهله يا مستر، من 40 لحد 49. طب السادس 50 لحد 59. طب السابع 60 لحد 69. طب الثامن 70 لحد 79. طب التاسع 80 لحد 89. طب العاشر من 90 لحد 99. كده دي كلها اسمها العقود. طيب فانا اعمل ايه لو جالي اي حاجه؟ احنا هنسالك الاول يا شهد. 1800 معاهده باريس. 1800 دي يا شهد اللي هي معاهده باريس، اللي هو الرقم ده 1800، هي دي الفيه كام؟ جدع، دي الفيه تانية. طب سنه 56 يا ولا العقد كام؟ جدع، عشان ما بين 50 ل 59 ده عقد سادس، فده العقد الايه؟ السادس. فانا اقول العقد السادس من الألفية الثانية اتعملت معاهدة باريس. طب اسالك سؤال تاني. مؤتمر الصلح كان 1919. بص شهاده بتعمل ايه؟ بتقرا اول رقمين على الشمال عشان تجيب الالفيات، وتاني رقمين على اليمين عشان نجيب العقود. 1900 جدع، ألفية تانية. طيب 19 العقد الثاني. يا ولا 19 اهي، يبقى دي العقد الكام؟ الثاني. يبقى هي العقد الثاني من الألفية الثانية اتعمل مؤتمر الصلح بباريس. طيب هنحط بقى شوية أسئلة كده هم يحلوها بقى في الكومنتات، احنا مالناش دعوة بقى، احنا تعبنا. طيب 1995 ظهرت حاجة اسمها العولمة. عايزين الناس تقول لي هي دي في الكومنتات بقى، هي دي الألفية الكام؟ العقد الكام؟ 1914 بداية الحرب العالمية الأولى. 2001 دخول قوات حلف الناتو لمقدونيا. 2011 انقسام السودان. بس حلو كده، هم 4. هنا في الكومنتات بقى اكتبوا هي دي العقد الكام الألفية الكام، دي العقد الكام الألفية كام، وهكذا عشان تحلها. بصوا يا جماعة عشان ما حدش يتلخبط، أول رقمين 1900، شوف دي الألفية الكام عشان انت بتقول 1900 1900، وبعد كده هات آخر رقمين 95، شوف فين 95 في دول. 1914 اقسمها. تمام. طيب احنا كده الحمد لله خلصنا. اشوفكم على خير باذن الله في اول حصه في السناتر، ربنا يوفقكم ويكرمكم ان شاء الله، تبقى سنه سعيده. ركز في المحاضرات التاسيسيه عشان اول حصه في السنه اول ما اخش هتلاقيني دخلت بسالك على الحصه التاسيسيه دي. مستر ده ايه ده؟ هو كده انا كده عن محاضره تاسيسيه اول حصه في السنتر هتلاقيني بوقفك اسالك على المحاضرات التاسيسيه. ربنا يكرمكم ويوفقكم واشوفكم على خير. السلام عليكم.